الناس ديال مجموعة جوفر غراتويتمون، مرحبا بكم معنا في هذا المباشر. معكم الأستاذة النجية بدوي. حنا اللي كنا درنا الإعلان ديال حول موضوع كيفاش نقلب على خدمة. دونك تلاقينا اليوم جيستومون باش نصنت لكم، نشوف الأسئلة ديالكم وكذلك نقتسم معكم تجربتي البسيطة في هذا الميدان. دونك في انتظار أنكم تلتحقوا بنا. كوكو، مرحبا بيا معكم، مرحبا بكم معايا. معكم الأستاذة نجية بدوي. en fait je porte plusieurs casquettes، مي معكم اليوم الكاسكيت نتاع الأستاذة الجامعية اللي عندها خبرة ديال أكثر من 18 سنة في مجال المواكبة والمرافقة. دونك موضوعنا اليوم هو شويه ان بو ديليكا، بيسكو مجموعه من الناس كلشي كيقلب على خدمه وحتى واحد ما عارف كيفاش يقلب على خدمه وكلشي تيقول ما لقيتش الخدمه. مي اسكو فوزيت بوزي لا كيسيون جوستومون واش انا جونبرانت لا ديمارش كيل فو جوستومون بور شيرشي سيت امبلوا. دونك في انتظار انكم تطرحوا الاسئله ديالكم. وعليكم السلام نور الدين. ولكن قبل ما نبدا غادي تسمحوا لي واحد الشكر خاص للسيد اللي كان هو المبادر جسمه بهذه المبادره، اللي هو نور الدين الشادلي، اللي هو واحد من الشباب ديال خيرة هذه الامه. تبارك الله عليه. جو te félicite نور الدين باسكو درتي واحد المبادره اللي فتحت الافاق لمجموعه ديال الناس باش يتواصلوا وباش يستافدوا وباش يكونوا معاك حتى هما في هذه الحمله. حنا مجموعه الاساتذه تطوعنا باش نهضروا على مواضيع مختلفه. نتمنى نكونوا في المستوى اللي بغيتو، ونتمنى كذلك انني نكون نجاوب لكم اليوم على مجموعه من التساؤلات ديالكم. بيان سور عندي لو كونتوني ديالي، مي جيمغي بيان حتى انا نسمع لكم ونشوف شنو هما المشاكل اللي كتلقاو جوستومون في لا ريشيرش دومبلوا. شكرا كمال، شكرا سمير، شكرا توريا، شكرا عزيز، منى، محمد، امين. فوالا دونك عندنا تبارك الله ديجا اكثر من 500 واحد في المجموعه. الوغ الموضوع الشائك اللي هو كيفاش نقلب على خدمه. دونك ما عرفتش واش ديجا سمعتوا بداك البرنامج اللي تقلب على خدمه في حد ذاتها راها خدمه، لانك خصك تكون حاضر بالوقت ديالك وبالطاقه ديالك وبالمعرفه ديالك وبمجموعه من الاشياء اللي كيخصك تكون درتيها قبل ما تمشي تقلب على خدمه. دونك في انتظار ان اكبر عدد الناس يلتحق بينا. باش الوغ حمزه غادي نجاوبك كيفاش يمكن لي نقلب على خدمه. الله يكبر بك السي دريس، مرحبا. اسمحوا لي فقط نطفي لا تابلت ديالي كوم سا جوغي با ا اتر ديرونجي ا شاك فوا. الوغ امتى كنخرجوا نقلبوا على خدمه؟ انا واحد الشاب ولا واحد الشابه اللي عندي واحد المؤهل، يا اما عندي دبلوم جامعي، يا اما عندي دبلوم من شي مدرسه وطنيه، يا اما من شي معهد. دونك حاصل ديجا عندي واحد لو دبلوم، خصني نقلب على خدمه. ولكن وانا خارج نقلب على خدمه، وهذا سمحوا لي كنهضر لكم على تجربتي الشخصيه، اكثريه الناس خارجين كيقلبوا على خدمه ما عارفين حتى علاش شنو هو لو بروفيل ديالهم اكزاكتومون. دونك اول حاجه غادي نبدا معاكم اليوم هي لو بيلون بيرسونيل. سيتي قبل ما نمشي نقلب على خدمه خصني نعرف راسي شكون انا، وشنو كنعرف ندير، وشنو قادر ندير، وشنو هي تجربتي، وشنو هي نقاط القوه في الشخصيه ديالي. لانه ملي كنهضروا على البيلون بيرسونيل كنهضروا على لا تريلوجي ديال سافوار فير اي سافوار اتر. Alors, سي أصفار جو مسوي ديجا بريزونتي، مي لا عاوتاني غادي نقدم راسي لأنه بانوا لي كاين كذلك كوميم أكثر من 700 واحد في لو لايف. معكم الأستاذة نجية بدوي اللي هي أستاذة جامعية في المدرسة الوطنية للتجارة والتسيير، وكذلك خبيرة دولية في مجال هندسة التكوين وهندسة القدرات، مكونة مكونين دونك لا فورماتور ولا فورماتريس دي فورماتور، وكذلك كوتش دولي معتمد في التنمية الذاتية، الكوتشين سكولير والمرافقة الأسرية. جاسبر نكون جاوبت على السؤال ديالك. بونسوار فدوى.
لا لينا ما غاديش نسوبريمي لو لايف، راه خديت لا بيرميسيون من عند الادمين. اون فوا كو لو لايف اي تيرميني غادي ندير له لو بارطاج سور ما باج لان فيها كوميم اكثر من 3000 واحد، وكاين في بزاف ديال الطلبه، منهم الناس اللي كنقري ومنهم الناس اللي عمرني ما قريت ومنهم الناس اللي كيعرفوني غير من خلال لي لايف ديالي. الوغ باقا ما بديتش اكزاكتومون لو لايف، غير كنتسنى كوميم شي ناس يحضروا معنا. الوغ كنت كنتكلم لكم على لو بيلون بيرسونيل، جينا نترجموه شويه سي الحصيله الشخصيه. دونك قبل ما نمشي نقلب على خدمه ونشوف راسي اشنو باغي ندير، كنجلس مع راسي وكناخذ ورقه وستيلو وكنشوف شنو هما القدرات ديالي، شنو قريت، شنو تعلمت، qu'est-ce que je sais faire, qu'est-ce que je sais pas faire, quelles sont mes qualités, mes défauts, mes points forts et mes points faibles. دونك كنجلس مع راسي كنحط ديجا انا كوميم كنت فواحد لو باركور ديال 3 سنين ولا ديال 5 سنين ولا ديال 7 سنين على حسب كل واحد والمؤهل ديالو. الوغ محمد كريا غادي نجاوبك توتالوغ باش ما نخرجش على الموضوع ونبقى دائما في الموضوع. دونك بالنسبه للناس اللي طلبنا منهم ياخذوا ورقه وسيلو، دونك اول حاجه خصها دار هي لو بيلون بيرسونيل. رابيدمون غنوريكم ان بو كومون لو فير. دونك عندي ان سافوار فير ان سافوار اتر. ملي كنتكلم على لو سافوار سي تو سامبلومون فوتر فورماسيون اكاديميك. كيس كو فوز افي ابري بوندون فوتر باركور اكاديميك. اون دوتر تيرم شنو هما المواد اللي قريت؟ ما كنهضروش على المواد كاملين، غير هما المواد اللي هما لو بيليي دو فوتر فورماسيون. جو سي با كندير اون فورماسيون في الكوميرسيال، دونك عندي الماركتينغ ديجيتال، عندي لي تكنيك دو فونت، عندي مجموعه من الاشياء اللي شكرا يونس. الوغ عندي مجموعه من الاشياء اللي كوميم قريتها في المسار ديالي وكيخصني. الوغ كيوصلوني بزاف ديال لي زانفيتاسيون، سا ديرونج ان بتي بو مون لايف، غتسمحوا لي من بعد جو غوسوا ان بو فوز انفيتاسيون. شكرا سي يوسف ايت غانم. دونك لو سافوار ديالي اشنو قريت؟ دونك عندي في 3 سنين واحد التخصص، ولكن كاين واحد المواد اللي هما لو بيليي د ما فورماسيون، كنقبط واحد 5 ولا 6 المواد. شنو قريت في هاد المواد؟ دونك كنوجد عليها واحد 2 سطوره ولا 3، المهم ان بوتي سبيتش لا بغيتو تقولوا، حيت من بعد غادي ندوزو كيفاش غادي ندوزو لونتروتيان. دونك شنو قريت؟ المواد اللي هما لو بيليي ديال لا فورماسيون ديالي. من بعد كندوز لو سافوار فير. اكيد سكو جي ابري كو سوا في المدارس العليا ولا في الجامعه ولا المعاهد التكوين المهني، كانت اون فورماسيون بروفيسيونيل. كوكو سكينه شيك، مرحبا بنتي، ميرسي بوكو سي ترو جونتي. دونك لو سافوار فير هو المجموعه ديال les procédures que j'ai apprises, les techniques, la méthodologie de travail, les procédures, l'outil, la maîtrise de l'outil informatique. Est-ce que j'ai appris à utiliser des applications? Est-ce que j'ai appris à créer des sites? Est-ce que j'ai appris à faire ceci? Est-ce que j'ai appris à... Je me pose un certain nombre de questions et je réponds. أشنو تعلمت concrètement? Il y a que le savoir هو, si vous voulez, la connaissance en absolu, donc tout ce qui est théorique. Là, le savoir-faire, c'est justement l'ensemble des techniques, des méthodes, des procédures, quoi d'autre que ce qu'on apprend aussi. Un ensemble de choses, c'est le savoir-faire. Donc, je vais utiliser ça dans un contexte professionnel. Quel est le savoir-être? Vous pouvez avoir وتنهضر لكم على التجربه ديال اكثر من 18 سنه في المجال، دابا كاستاذه ككوتش وككونسلتانت في لي زونتربريز. Quel que soit votre diplôme, quelle que soit votre vocation, quelle que soit la nature de votre spécialité, si le côté savoir-être vous fait défaut, vous aurez beaucoup de mal à trouver un emploi. شكرا فاطمه الزهراء، الله يخطيك. Alors, le savoir-être, il est que le savoir, c'est le ma'rifa ou les connaissances. Le savoir-faire, c'est أشنو كندير بهاد المعرفة اللي كنزيد عليها aussi les stages que j'ai passés. ومن بعد نرجع un peu à la notion du stage. Donc, غنجي دابا le savoir-être هي الشخصية ديالي. شنو هما les points forts ديالي؟ شنو هما les points faibles؟ Quels sont mes défauts؟ Quelles sont mes qualités? شنو هما les atouts personnels ديالي qui font que une fois que j'intègre le monde du travail, غادي نكون تبارك الله عليا داك السيد اللي كلشي كيشكرو، اللي كوبيراتيف، اللي اليكوت، il communique bien, il gère les problèmes, et n'entre pas en conflit avec les autres, etc. etc. شكرا شكري.
دونك لا تريلوجي سافوار فير اي سافوار اتر. ملي كنجلس مع راسي كنقول اشنو قريت، اشنو تعلمت ندير بهاد القرايه ديالي، شنو هي الشخصيه ديالي اللي يمكن نسخرها جوستومون في المجال الشغل ديالي. كنكون درت سكون ابل لو بيلون بيرسونيل. غتسولوني علاش بديت لكم بلو بيلون بيرسونيل؟ باسكو تو سامبلومون انا كون جو دون ليكزامبل ا مي ستوديون، هذاك هو الصاك اللي كنحط فيه كل شيء باش ملي كنجي ندير السي في ديالي ملي كندير السي في ديالي كنجبد منه معلومات. ملي كنجي ندير لا ليتر دو موتيفاسيون ديالي كنجبد منه معلومات. ملي كنجي ندير لا دوموند دومبلوا ديالي كنجبد منه معلومات. اي ميم ملي كنمشي لونتربريز بور فير باسي ان انتروتيان كندوز منه. Général, j'ai besoin de coach ou bien des contacts dans le domaine et merci bien. واخا سيغنام on verra ça parce que quand même هاد لو جروب عنده une vocation gratuite وانا تعاونت مع الطلبه مجموعه من الناس باش انا ندير هاد الشيء gratuitement من باب الصدقه الجاريه او علم ينتفع به. شكرا بزاف يا حنا عدنان، لان نتوما في الطلبه ديالي في الانسجام المدرسه الوطنيه للتجاره والسيريه الجديده من احسن الطلبه اللي قريت في حياتي كامله. شكرا بزاف. دونك جو فوا بوكو دو مود كو جو كوني. يحيى super, donc on se retrouve. Alors une fois que درت هاد لو بيلون بيرسونيل ديالي كنحطو دو كوتي. دونك عرفت راسي شكون انا، اشنو قريت، اش كنعرف ندير، شنو هي القدرات ديالي. مانتنوش كيبقى ليا بعد الدبلوم من هذا البيلون شنو هو مون اوبجيكتيف بروفيسيونيل. اون جينيرال كنخرجوا نقلبوا على خدمه بلا ما كنعرفوا علاش كنقلبوا. اون كوني ميم با لانتيتولي دي ميتيي كون فو اكزيرسي. خارجين على الله ولا كنصيفطوا على الله، ولا ملي كندوزو لونتروتيان تقول لهم مع اللي عطيتونا هو هذاك، المهم عندنا هو نخدموا. نلاحظ ان غالب الناس اللي صبروا بشيء الناس عدت المجلس صبروا الله يخليكم. ما تدخلوش معايا في هاد المتاهات، خليوني نشوف في سا افيك بوكو دامور افيك بوكو دو باسيون. دونك شي حوايج انا كنترفع عليهم ما علينا. دونك درت لي بيلون بيرسونيل ديالي، جو مي بوز لا كيسيون، هاد القرايه اللي قريت، هاد التعلمات اللي درت، هاد لي تكنيك اللي عرفت، هاد ستاجات اللي دوزت، لا ياش كيخولوني نخدم. دونك نسولكم ماذا بيا تجاوبوني في هاد لو ديريكت. شحال من واحد فيكم عارف لي ديبوشي د لا سبيسياليتي اللي كيدير لا فيليير اللي فيها؟ En général, quand je pose la question à mes étudiants, ils savent même pas. Quand je dis étudiants, là, j'enseigne partout في المغرب, c'est-à-dire Rabat, Casa, جديدة, Marrakech, الشمال. Je pose la question. واش عارف علاش كتقلب؟ لي ديبوشي ديال هاد لا سبيسياليتي اللي انت فيها شنو هما؟ اش غادي تخرج، اش غادي تكون؟ غنكون مهندس اوكي، من بعد غنكون كوميرسيال وي مي ان كوا، غنكون كذا. صدق كاينين دي جينيراليتي بحال قلتي غير العناوين، مي لو ديسكريبتيف دي بوست parce que un poste c'est un ensemble de compétences et de capacités, un savoir faire et savoir être. alors كيخصنا دي كومبيتونس تكنيك اللي كنتعلموهم بيان سور في الاكاديميات في المدارس وفي الجامعات وفي المعاهد. كاين عندنا لا كومبيتونس بيرسونيل اللي هي انا شنو، انا الشخصيه ديالي كيفاش دايره. وكاينين دي شوز اللي كنكتسبوهم بوندون لي ستاج. و توتالو قلت لكم غادي نحل لكم واحد لا بارونتيز على لي ستاج. اي لا جو لونس ان ابل كاع الطلبه اللي مسبعيني، سوا اللي تخرجوا سوا اللي مازال ما تخرجوش، الله يخليكم نمشيو ديروا ستاج. اعتبروا هذاك ستاج ولا هذيك التجربه ولا هذيك الشركه اللي مشيتوا لها كاش ان فيتور ريكروتور. سيتادير نقدر اليوم دوزت عندكم ستاج واحد 15 يوم ولا شهر، وغنرجع عندكم لا فان داني ولا العام الجاي بوغ بوستولي. دونك ملي كيشوفوك هاد الناس راك تبارك الله سيريو بونكتويل، جايب ان تيماتيك، عارف اش باغي، عندك ليسبري دو كيوريوزيتي، باغي تعرف، باغي تفهم، tu vas à la recherche de l'information. contrairement à ceux اللي كيمشيو. واس ادريس رحال من بعد نجاوبك اخويا على ما سبيسياليتي. دونك جو ديزي كنكون عارف هاد الشيء كامل. انا تلفتوني كنقرا او ميم طون كنجاوب، دونك بارفوا جو في بيردر لو فيل، سي نورمال، سي ليفي دو لاج. على ايه؟ دونك كنكون عارف ان بو، كنكون بونكتويال، تكون فيه مجموعه ديال الاشياء الايجابيه. دونك اوتوماتيكمون هاد الناس نهار يفكروا في لو ريكروتمون غيفكروا فيا انا. ولكن كاش كي سباس في لا رياليتي سي كو اغلبيه كيمشي ستاج بور نو ريان فير. كيمشي ستاج هو دايرو غير حاجه زايده، غير باش يجيب ان نوت اللي خصو يعطيها، لان في لي سانكسيوني باغ ان نوت بور فاليدي سون مودول. يا اما كيمشي ستاج لانه كيمشي ان ستاج وي مي في با غران شوز. دونك اش كيبقى يدير؟ انا غندير فوتوكوبي الغومبلاس شي حد اللي غايب ولا شي حاجه. دونك il y a pas
un apprentissage, un réel apprentissage pendant le stage. On prend le stage à la légère عباد الله. راه ملي كتمشيو للستاج خصكم تعطيو دمكم تعطيو قلبكم يكون عندكم داك ليسبري دو كيوريوزيتي وتسولوا وتقلبوا وتحاولوا تعرفوا اشنو كاين وتبينوا راكم كاينين باش دوك الناس اللي تما ينتبهوا لكم ويعرفوكم بلي راكم افيكتيفمون نهار يحتاجوا لكم راه ممكن كمان يلقاوكم. ميرسي بوكو يوسف ترابي. واخا السي حكيم ما غنقراش التعاليق مي قلت يسبو كل شي حد يطرح سؤال اللي انا ما غنتعرضلوش في المداخله ديالي دونك مره كنلوح عيني في لي كومونتير باش جوستومون نشوف لا كاين شي سؤال. الوغ درنا لو بيلون بيرسونيل هضرنا ان بو على ستاج لان حتى هو من بين المسائل الاساسيه اللي كتفتح ليك الباب لسوق الشغل. ما تختاروش دي ستاج على ليجير ما تختاروش دي ستاج في دي بيتيت بواط ما تختاروش دي ستاج جوست بور فير ان ستاج اي بي افوار اون نوت اي دونك ملي كنمشي لان ستاج جو دوا مي ميتر في هنايا باللي سي une occasion pour moi qui s'offre et que je dois la saisir parce que il se peut que هاد الناس يكونوا mes futurs recruteurs. Donc كنمشي بحال راني كنخدم عندي une tâche عندي des choses à faire عندي une responsabilité عندي de la ponctualité عندي de la rigueur عندي l'esprit créatif عندي l'esprit d'initiative عندي l'esprit de la curiosité positive. Quand je dis le fodol اللي هو positif le fodol pour apprendre. Il se peut un thème d'accord que je maîtrise mais on me propose un autre thème اللي هو quand même d'actualité اللي يمكن لي يفتح لي البيبان. Parce que qu'est-ce qui se passe maintenant sur les CV واخا مريم غادي نسجل لكم le live وغادي نخليه في la page ديالي. Alors, le CV, on parle actuellement d'un CV de compétences. Donc, c'est l'ina مع دوك les CV ديال الحالة المدنية. Nom, prénom, âge, 2 points. وكنكتب سمياتي. هذا سكون ابل ان سي في دو كومبيتونس. بالنسبه للناس اللي كنت اثرت من قبل في الجامعه يصاب سكو سي. الناس اللي ما كيعرفوش غادي نشرح لكم تو دو سويت. دونك ان سي في دو كومبيتونس سي ان سي في اللي ملي كنجي كنحط مثلا لا دوري دو ستاج دي 1er juillet au 30 je sais pas moi au 15 août par exemple. 2 points. J'ai effectué un stage في telle entreprise sous thème كنحط bien sûr encadré par كندير 2 points وكندوز les premiers tirés pour faire ce qu'on appelle parler de votre stage en termes d'action, c'est-à-dire les tâches réalisées, qu'est-ce que vous avez fait concrètement. Vous devez utiliser des verbes d'action. Installation de je ne sais pas quoi, programmation de, mise en place de, par exemple, élaboration de, identification de. Donc, vous devez montrer que vous êtes dans l'action. Vous devez montrer que vous avez fait des choses. Vous devez montrer que vous avez de l'expérience. لأن ملي كتجي تقلب على خدمة أول حاجة كيسولوها لك شنو هما l'expérience ديالك. يمكن لنا لو كومول ديال 4 ولا 5 ديال لي ستاج في ان باركور يونيفرسيتير سيرتو في لي زيكول ا اكسي ريغولي كيتسمى دو ليكسبيريونس بروفيسيونيل. دونك عندكم واحد 3 ولا 4 ستاج ابسوليمون اللي كيخصهم يتخدموا مزيان. vous devez aller avec une thématique bien précise. بالنسبه للناس اللي في 4e année 5e année كيخصهم يمشيو بان بروبليماتيك كيخصهم يديروا لو تيران لانه ما بقاش ملي كنكونوا كنقربوا للدبلوم ما كنبقاوش في لا ديسكريبسيون ما كنبقاوش في raconter les choses juste pour raconter. Il faut montrer que vous êtes dans l'action, il faut montrer que vous avez fait des choses, il faut montrer que vous avez appris des choses, que vous pouvez faire des diagnostics, que vous pouvez faire du terrain, que vous pouvez apporter quelque chose à l'entreprise. هذاك الشيء اللي كديروا في l'entreprise pendant les stages هو qu'on va reprendre un peu le CV de compétences. Alors بالنسبه للسي حسن اللوام قال لك الحديث هذا الخلط اللغوي بين الفرنسيه والعربيه. alors كاينين جوج الحوايج. كاينين الناس اللي هضرت معاهم بالعربيه ils vont pas suivre. كاينين الناس اللي هضرت معاهم انيكمون بالفرنسيه ils auront un peu de difficulté pour suivre لان عندنا دي بروفيل ديفيرون. وانا بحكم تجربتي كنحاول كومون دير ادابتي مون لونغاج لديفيرون بوبليك c'est-à-dire à la fois يسبعوني الناس اللي بالفرنسيه ويسبعوني الناس اللي بالعربيه. Et donc, voilà هادشي اللي طلع قبلو عليا. Donc je disais, donc درنا لو بيلون بيرسونيل. عرفت شنو هو لو ميتيي اللي كنقلب عليه.
حتى لما كنتش عارف كنمشي نقلب جو جوجلي لا شوز، كنمشي لجوجل كنحط سميه لو ميتي كتخرج لك لافيش لو ديسكريبتيف دي بوست، سيتادير شنو هي القدرات اللي خاصك، شنو هي كاين حيت كاين الكفاءات دونك لي كومبيتونس، كاين القدرات لي كاباسيتي. دونك شنو هي الكفاءات، شنو هي القدرات، شنو هي لي تري دو بيرسوناليتي كو جو دوا افوار، شخصيتي انا كيفاش دايره، كيفاش خصها تكون في داك البروفيل. دونك ملي كنشوف داكشي وكنعرف دو كوا ساجيتيل، ملي كنجي نكتب لا لتر دو دوموند دومبلوا ولا la lettre de motivation, je dois faire correspondre mon profil au poste recherché. En d'autres termes, وبالعربية هاد المرة. C'est-à-dire, غادي نشد البروفيل ديالي أنا اللي عرفته مزيان وفليتو، كنشوف البوست اللي طالبينو الناس وكندير واحد الاليا سي فو فولي une correspondance, une correspondance entre le profil recherché et mon profil personnel pour dire au recruteur que je suis la bonne personne pour ce poste-là. غادي تقولوا لي عافاكم لا كنزرب. شكرا عصام. غادي تقولوا لي الا كنزرب نمشي معكم شويه بشويه، لان بغيت ندير هذا اللايف ما نفوتش فيه ساعه باش يبقى يسهل حتى على الناس اللي كاين اللي ما عندوش الويفي، كاين اللي كيشري كونيكسيون ديال 20 درهم 10 درهم وهذا. دونك حنا عارفين كنا طلبه وعارفين هاد المسائل، دونك غادي نحاول نكون خفيفه في هذا لو لايف، جو توش على ليسونسيال باش على الاقل تعرفوا علاش كتقلبوا. دونك درنا لو بيلون بيرسونيل، هضرت على لو سافوار فير لو سافوار اتر، هضرت شويه على السي في اللي خاصو يكون ان سي في دو كومبيتونس. ما عرفتش واش الادمين فالوتوريزي ابري، مي جو بو وقت ناخذكم في اللايف ديال 20 حتى 30 دقيقه باش نوريكم ان بو كومون فير ان سي في دو كومبيتونس. كاين لا ليتر دو موتيفاسيون هذيك اللي كنحط الا كنت في لا دوموند دومبلوا باسكو بارل دان دوسيي دو كانديداتور، ملي كنمشي نقلب على خدمه راه دايره ان دوسيي. دونك هذاك لو دوسيي دو كانديداتور شنو فيه؟ جو ريبرون الوغ فيه ان سي في، فيه ليتر دو موتيفاسيون، فيه ليتر دو دوموند دومبلوا، و بيان سور من بعد ملي كيعطيو لي لونتروتيان كندي معايا لي كوبي جوستيفيكاتيف ديال الدبلوم ديالي وديال لي ستاج كو جي باسي. Non, ils prennent sur un ton personnel. Parfait, merci pour une clé pour la recherche des stages. Alors pour la recherche de stage, on va dire juste après Abdelrazak. وغنهضر معك السي بالغازي لانه جبتي واحد الموضوع اللي هو حساس واللي غادي نهضر فيه جوست ملي غنمشي نمشي لونتروتيان، اللي هو هاد الفكره اللي عندنا متداوله ديال بيستون ماشي بيستون اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك كاينين سكون لابيل لي كرويونس ليميتونت وكاينين لي كرويونس كي بوف فو لونسي. الا كنت كنعتقد باللي راه كلشي كيخدم مع بلا سمو عليه بالمعارف وبكذا، صافي دير كو غادي نبقى في دارنا مربع يدي وكنتسنى تنزل عليا الخدمه من السما. دونك هادو معتقدات اللي ما بغيتش نهز اليوم لا كاسكيت نتاع الكوتش باش نخدم عليها ولا باش نهضر عليها، مي جوفغي تو تالور واحد لا بيتيت بارونتيز. شكرا بزاف سليم. غنحل واحد لا بيتيت بارونتيز باش نقول لكم بلي راه المعتقدات اللي عندنا، دونك لي كرويونس اللي عندنا هي اللي كتخلينا يا اما نزيدوا لقدام يا اما كنبقاو واقفين في بلاصتنا وتنقولوا هاد البلاد ما فيهاش وهاد البلاد ما عطاتناش وهاد القرايه ما دار لينا والو وما كاين ما يدار في هاد البلاد. ازيدي تحزم وحيد عليك النيجاتيف ونوض تقلب على خدمه كيف قلت لكم في الديبار، باسكو تقلب على خدمه في حد ذاتها راها خدمه. جو فيرم لا بارونتيز. Alors savoir agir et pouvoir agir et vouloir agir. غادي une trilogie اللي غادي نرجع لها من بعد سي كنبوش. Alors قلنا لو سي في دو كومبيتونس، نساو عندنا داك لي سي في ديال الحاله المدنيه ايتا سيفيل، قلنا ليتر دو موتيفاسيون. الا كنت في لا دوموند دومبلوا غادي نهضر على مي كومبيتونس تكنيك، سكو جي ابري، سكو جي موبيليزي كوم كومبيتونس بوندون مي ستاج et bien sûr mon profil. Ça c'est technique, ce sont ce qu'on appelle des faits factuels et sont là. كنجي لا lettre de motivation راه ديجا سميتها موتيفاسيون، تحفيز. يعني هي هذيك لا lettre اللي كتخلي داك لو ريكروتور ملي كيقرا ديك الورقه كيقول هاد الوليد ولا هاد البنيه راه ممكن تخرج منه شي حاجه وغادي نعيطوا ليه. لا lettre كيف قلت لكم لا دوموند دومبلوا سي ان بو تكنيك. انا شكون انا، شنو قريت، لي ستاج اللي دوزت، شنو هو لو ميتي ولا لو بوست ريشيرشي، ها هو مون بروفيل اي جو كروا كوريسبوندر او بروفيل ريشيرشي. واخا نسرين جو في غاردي لو لايف ماشي مشكل، غادي نخليه. و بون عندكم مون نو اي برينون بيان سور، دخلوا عندي في لا باج فيسبوك ديالي ولا غنديرها في الباج ديال الكابيني ديالي، وممكن لكم سي كونسلطابل كون فو فولي.
دونك كنجي لا ليتر دو موتيفاسيون كنهضر فيها بقلبي. ça veut dire quoi نهضر بقلبي؟ alors ça veut dire tout simplement كنهضر وانا على ما passion, c'est parce que je suis passionnée de, j'aime هاد لو دومين, j'ai un penchant pour. دونك كنستعمل اللي بغيتو تقولوا دي مو اللي كيخرجوا من القلب, اللي فيهم الاحاسيس, اللي فيهم العاطفه. كنحب وكنحماق وكنتمنى وكان مون غيف وكان sont des choses qui viennent du fond du cœur, contrairement à la lettre d'emploi de demande d'emploi اللي هي justement تيكونوا فيها des faits اللي هما كاينين qui sont prouvés par des diplômes, par des certifications, اللي هي ma formation, mon profil, mes compétences, ce que je sais faire et ce que je peux apporter à cette entreprise. كنخاف من الموضوع, كنطلب الغوطو. شيماء نجاوبك اون بريفي لا بغيتي, عافاك باش نبقى ديما في الموضوع. صايب سيفي مخ عندي غير اكسبيراسيون في الدومين. بيان الوغ غروسو مودو هضرت لكم بحال ان لوبجي اليوم هو كيفاش نقلب على خدمه, ولكن ما كانش ممكن نتكلم لكم على كومون شيرشي ان امبلوا بلا ما نهضر على لو دوسيي دو كانديداتور. سا فو دير لو دوسيي اللي كنديه معايا ولا اللي كنحطو في انتظار ان هذوك الناس يعيطوا ليا بوغ انستال. الوغ سليم, كاين هذا الفرق بين شنو كنقراو في المدارس وشنو كاين في سور لو تيران, لان كل ميدان وكل قطاع عنده الخصوصيات ديالو. داكشي علاش كاين هذا الاختلاف. مريم وي هادو لي ستاج ديال 1 à 2 mois سو سون دي ستاج بروفيسيونيل, مي ماذا بيا الناس اللي كيقلبوا على خدمه يكتبوا لي ان بو نوع المشاكل اللي لقاو, باش حتى لا جاوبت على شي حاجه نجاوب على دي كونكري, باسكو المشاكل انا كنعرفها. عندي دي شوز مي جيمري بيان بيسكو سي ان ستاج بور فو, الناس اللي كاينين في هذه المجموعه, دونك جو بريفير كو تهضروا لي على تجربتكم الخاصه. ميرسي بوكو اميره, الله يخطيك. الوغ دابا غادي نديرو comment chercher un peu un stage ou alors un emploi. دونك ديجا pour chercher un stage خصك تكون عارف راسك علاش باغي تخدم. وحاجه اخرى, اغلبيه تاع الطلبه كيقلبوا على ستاج ملي كتبقى اون سيمين ولا دو سيمين ستاج, يزوبلي كو لي زونتربريز حتى هما عندهم دي كونترانت, وكاينين دي بيريود دو ستاج عند لي زونتربريز, وخصك تكون عارف هذيك لونتربريز اللي باغي تمشي ليها امتى كتاخذ لي ستاجيير. ماشي غير كنجي وكنحط, خصني نعرف فين غادي نحط وعند من, واش هذيك لونتربريز غتقبلني في داك لا بيريود ولا لا. حيت كاينين الناس اللي كيقبطوا لي ستاجيير في الاخر شهر 12, كاينين الناس اللي كيقبطوا في شهر 6, كاينين الناس اللي كيقبطوا غير في شهر 8, كاينين الناس اللي كيقبطوا في فيفري. دونك سا ديبون كل لونتربريز ولا كولتور ديالها. دونك جو مو بوز لا كيسيون غير مع راسي, هاد الشركه امتى كتشد الناس اون ستاج؟ الا كان العام كامل مفتوح بون كاين داكشي سا تورن سي فو فولي, شي داخل شي خارج, وهذا ما كاين حتى شي اشكال. مي كاين دي زورغانيزم باغ اكزومبل بحال لو سي بي وحدين اخرين, دونك ديجا هادوك كيختاروا دي بيريود pour accueillir les stagiaires. Comment chercher un stage? عندكم تبارك الله نتوما هاد لا جينيراسيون, vous êtes hyper quand même équipés, التليفونات تبارك الله كاين غير لي سامسونج ولي ايفون وكل شيء عندكم مفتوح, tout le monde est connecté. اسيدي غادي ندخل les sites des entreprises, غنقلب على les entreprises, même la recherche d'entreprise. بعدا je me pose la question, اش من entreprise بغيت, لان la taille de l'entreprise, لو سيكتور داكتيفيتي, مجال النشاط ديالها, شنو اخر, التاريخ ديال ديك لونتربريز, مجموعه من الاشياء هي اللي كتخليني انني نمشي لهذيك الشركه وما نمشيش لشركه اخرى. عباد الله تجنبوا ليا لي بوتيت زونتربريز, لانني باغيش نصدع راسي غير ستاج ودايس ما باش ما كان وغادي ناخذ فيه غير نقطه والله يعاون. لا, يمكن لك ديرها ولكن فا افيك ان بروجي. ما كنحقروش حنا لي بوتيت زونتربريز ولا هذا, مي كوميم الوغ مي كوميم كنختار شركه اللي يمكن ليا تكون من بعد عام من بعد عامين واحد الفرصه
انني نمشي نخدم عندهم دو ان. دونك كنختار الشركه، كنختار لاطاي ديال الشركه، كنختار اش من قطاع انا بغيت نمشي فيه، واش كي قلت لكم واش النسيج، واش الميديكال، واش لاغرو اليمونتير، واش التكستيل، واش لوفشورين، واش. دونك ديجا كنختار، لان ملي كنبدا نقلب غير en vrac كنتلف. دونك جو كاناليز مي ريشيرش، كندير واحد 3 ولا 4 اوبسيون قدام عينيا وكنمشي فيهم. عندي لي نون دي زونتربريز، جو جوجل لي زونتربريز، عندكم فيهم دي كونتاكت، عندكم فيهم دي نيميرو، عندكم فيهم دي كومون دير دي زادريس ياك، وعندكم واحد البلاصه نو كونتاكتي. في هذيك نو كونتاكتي allez cliquer sur نو كونتاكتي، vous envoyez un petit mail comme quoi vous vous présentez, vous êtes qui, vous êtes dans quelle école, en quelle année, et que quel stage vous cherchez. D'accord. Alors ملي كنصيفط لهاد الشركه باش تعرف، ملي كنصيفط بروميي كونتاكت مع هاد الشركه ها شنو بغيت. دونك ديجا درت ان بروميي كونتاكت. ملي كنديرها 20 مره في 20 شركه يستحيل، جو دي بيان presque impossible ان شي شركه ما تجاوبكمش. دو ان. دوزيام شوز سي دي بورت ا بورت، كنمشي برجليا بان سي في، كنمشي مقاد ومقاده جو مي بريزونت انا ستاجير في لونتربريز في ليكول الفلانيه، في المعهد الفلاني، في الجامعه الفلانيه، كنقلب على ان ستاج ديال شهر، ديال شهرين، ديال 15 يوم كل مره، وشنو على حساب التخصصات، على حسب المدارس، وعلى حسب المعاهد. دونك كنقلب فيا انترنت، كنقلب في سميتو عليه في لو تيلي كونتاكت، واحد داك باج جون، كاين واحد الكتاب دادغيس في غرفه التجاره والصناعه راه محطوط تما، كاين فيه لا زون اندستريال، فيه لي زادريس، فيه لي نيميرو التليفون بور لي كونتاكتي. كنمشي برجلي، جو مولتيبلي مي شانس، كنمشي نشوف ان بو في انابيك، لان بارفوا هما كيحطوا كاين دي زونتربريز كي دوموند دي ستاجير، بارفوا سي ميم ريمونيري. دونك جو مي دون هاد لا شانس pour que je puisse faire quand même passer mon stage et en même temps être rémunéré. مرحبا خوله، ما كاين حتى شي اشكال. وجوستومون عبد الرزاق مزيان فكرتيني، ما يمكنش نكون انا طالب وعندي دبلوم ولا غنشد دبلوم وانا ما عنديش بروفيل في لينكدين، ما عنديش شنو اخر سميتو عليه، عندنا ما مسجلش في لانابيك ياك، وكنتسنى ان الناس يجيو يعيطوا ليا. اول حاجه خصكم ديروها كريي ان بروفيل لينكدين. عندكم دي ريبريك، شكون انت، شنو المستوى ديالك، شنو الدبلوم ديالك، لي كومبيتونس، اون ريبريك كومبيتونس ستادير كيسكو تو سي فير دو مانيير كونكريت ياك. ملي كنسجل كنرجع عندي ان كونت ان ايدونتيفيون. دونك ملي كيجي لو ريكروتور بور لونسي واحد اون ريشيرش دو بروفيل، راه كطلع لي انت في لا ريشيرش، كنتي في لا زون ديالو محتاج لك، راه غادي يعيط لك tout simplement et tout bêtement. مي ما يمكنش انا ما داير والو. الوغ عبد الرزاق نجاوبك على لينكدين باسكو جي في ليكسبيريونس موا ميم، انا واخا خدامه اي تو سا ماريف بارفوا دو تاتوني جونفوا، كندير شيرش كذا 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 كذا، والله كنطلع في لي ريشيرش، كنطلع في لي ريشيرش. دونك ما تقولوش راه لينكدين ما فيهش حتى هو وكاع حتى حاجه، ما هي هذيك البلاد ما فيهاش والمعارف وهذا، لان اش كديروا كتشدوا يديكم فولي غوتي هكذا، كتلويو يديكم وما كتكون عندكم اوكين انيشياتيف، وكتبقاو كومون دير ما كديروا حتى شي حاجه، وكنتشكى وكنغوت وكنعاير وما عرفتش داكشي، وزعف على الوقت وزعف على مي بوز توا لا كيستيون، توا كيسكو تو في بور شيرشي ان امبلوا. سول راسك، لان هذه اولا مسؤوليتك قبل ما تكون مسؤوليه شي حد اخر. اش كدير انت باش تقلب على هذه الخدمه، اش كدير انت باش تقلب على هذا الستاج. Le stage ne correspond pas aux critères exigeants des entreprises, mais le bon climat, salaire les con. Alors, question de salaire, je vais attaquer un peu le volet entretien. On va parler un petit peu les questions qui se posent, les stratégies de réponse, obtenir même comment on fait pour justement négocier un salaire. Alors, شفنا je récapitule بالنسبة للناس اللي عاد التحقوا بينا. bilan personnel. J'ai glissé un mot sur le CV de compétences. هضرت شوية على lettre de motivation اش كيكون فيها. هضرت شوية على سميتو عليه على لا دوموند دومبلوا كيفاش خصها تكون
ولا شنو كيكون فيها. ودابا كنهضروا على ان بو كومون ريشيرشي ان ستاج او الوغ ان امبلوا. في الاخر نتاع لو لايف عندي هنايا هيا قدامي كوميم واحد اون كارونتين دو سيت د المغرب اللي يمكن لكم تقلبوا فيهم على خدمه. بيان سور كاينين اللي معروفين وكاينين اللي ما معروفين موا، كلهم دي سيت كي سو ريسبكت، دي سيت اللي فيهم ما يتقال، دي سيت كي ريبوند كي سون سيريو. دونك il suffit de comment dire انكم تسجلوا فيها. كاينين تلقاو بعض المرات كومون بوستي ان سي في، دونك فو بوستي فو سي في اي فوز اتوندي، كتسنى شويه 10 ايام 15 يوم. جو غولونس هاد الناس، فوالا جو فوزي انفويي على دات دو، جو فوزي انفويي كذا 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 كذا، بغيتكم عافاكم امتى، بغيتكم عافاكم تجاوبوني، راني حطيت عندكم ديجا. الوغ n'est pas obligé de faire autant moins pour ce live, il faut apprendre à t'adapter, sinon c'est mort pour intégrer le monde professionnel. Bien, alors عندنا des sites بحال emploi.ma، عندنا recrute.com، عندنا lenovo.co، عندنا expertise.co، عندنا لينكدين، عندنا stage.ma، عندنا شنو اخر nouveaujob.ma، stagiaire.ma، moncallcenter.ma. دونك واحد المجموعه ديال لي سيت كو جو ميتري ا فوتر ديسبوزيسيون. غادي ندير جوست دي بريز ديكران وغادي نحطهم لكم في لو لايف كوم سا va vous aider un peu dans la recherche d'emploi et de stage. وماذا بينا نكونوا ساهمنا ولو غير بقديد هكا اننا نورناكم وعطيناكم شي حاجه اللي ممكن تفيدكم. alors je disais donc voilà, recherche de stage, on a différentes manières de le faire. Comme qui coûte comme internet, il suffit que vous ayez quand même le nom de l'entreprise, vous la googlez, ratez trop jour la page ou le site ديالهم. Comme une rubrique contactez-nous, غادي تصيفطوا المسائل ديالكم. Deuxième chose, عندكم الكتاب اللي تيكون في غرفة التجارة والصناعة اللي حتى واحد ما كيكونسولتيه. ملي نقول لكم حتى واحد راه حتى واحد وعنده تجربة شخصية، باسكو مشيت لجوج ديال الغرف في المغرب قالوا لي عمر شي طالب ما جا يسول داك الكتاب شنو فيه. عمر شي طالب ايماجيني، عمر شي طالب مشى قلب فيه. اي بورطون الغرفه ديال التجاره والصناعه راه هي لا زون ديال الحي الصناعي ديال المدينه، راه كاع لي زادغيس فيها، كاع لي كونتاكت فيها، الميت على ديسبوزيسيون دو تو الموند هذاك الكتاب. اي بورطون حتى شي حد في الطلبه ما كيمشي يقلب فيه، كيجي يقول لك راه ما لقيت ستاج ولا ما عرفتش فين نمشي. دوزيام شوز ولا تروازيام شوز، تسجلوا لي في انابيك، يكون عندكم ان كود، ان ايدونتيفيون اي ان كود. Quatrième chose, allez sur les sites اللي غادي نحط لكم في la fin ديال اللايف وغادي يكونوا عندكم que vous pouvez consulter. Cinquième chose, دي بورت ا بورت. وماذا بيا عافاكم تجاوبوني دابا شكون اللي فيكم عارف شنو هما لي سيكتور. انا عارفه بلي راه كاين مجموعه الطلبه واخا بانوا لي ناس دان سيغتان اج، شكون فيكم تيعرف شنو هما لي سيكتور كي ريكروت لو بلوس او ماروك؟ شنو هما القطاعات اللي فاتحين باب الخدمه في وجه المغاربه في 2020 مثلا؟ غير جاوبوني. الوغ اسبوار باش نجاوبك على شنو هي لي زافونتاج د انابيك باردون. ديجا في انابيك ملي كتجيك انت كتحط البروفيل ديالك وكتجيهم شي بروبوزيسيون كيهزوا التليفون وكيعيطوا لك تيقول لك اسكو فو سري انتريسي باغ ان بوست في تيل اندروا بتيل سالير. الا كنتي وي كتمشي دوز معاهم لونتروتيان كيصيفطوك لونتربريز اي سي اوكي. مرحبا. الوغ ايفيكتيفمون كاين لو سيكتور دي باتيمون، الفلاحه، l'industrie, mais c'est vague. L'automobile, oui. Effectivement, half. L'automobile, le marketing aussi. On recrute beaucoup de commerciaux. Alors, tout à l'heure, j'ai fait une petite recherche parce que قلت غير لا يكون ما نكونش actualisé تكون المعلومة ديالي ناقصة. Alors, الكابلاج وي مي ماشي لكلشي الكابلاج، لأن كنهضروا كوميم على طلبة اللي عندهم مؤهل ديال باك بلس 3 بلس 5 فما فوق. La grande distribution, effectivement, أناس لأن بزاف ديال لي فرانشيز حلوا عندنا في المغرب وكيحتاجوا ناس اللي يخدموا، دونك اوتوماتيكمون لي غروند ديستريبيسيون كيطلبوا الناس. دونك عندنا اللوجيستيك اي ترونسبور، عندنا السيكتور نيميريك سيرتو الناس اللي خدامين في لينتيك لي نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون و كومونيكاسيون،
Il suffit de voir un peu la France اللي كتجي كتغوكروتي massivement les ingénieurs وتدي لنا كلشي. كاين tourisme, كاين textile, كاين l'automobile, كاين l'offshoring. وخلاص كاينين دي زورغانيزم بحال لو سي بي بحال لو ان او ديال الضوء والماء والكهرباء، لو سي بي المكتب الشريف، غونو، اكسال اي دايو. هادو من القطاعات كي غوكروت زعما ماسيفمون في المغرب. اخر غوكروتمون ماسيف كان مع كل عاوتاني ما نخلطوش القطاعات، كاين سيكتور بريفي، كاين سيكتور بوبليك، كاين سيمي بوبليك، راكم كلكم عارفين هاد القضيه. دونك مؤخرا واحد الحمله توظيف واسعه كانت عند لوينو. عندك لو سي بي لوينو الناس ديالهم وصلوا ان سيغتان اج، دونك ان ديبار ماسيف بور لا روتريت، سو كي في كيبقاو عندهم دي بوست فاكون. وقبل ما يمشيو دوك الناس كي هما ils vont recruter des personnes باش كيدوزوا لهم تيديروا ترانسفير دي زاكي. هادوك الناس اللي دوزوا 30 عام و25 عام داك لو سيرفيس ils vont transférer leur expérience et leurs acquis justement aux nouvelles recrues. L'informatique effectivement à Mehdi Khalili. شنو هي زر المشاركه بديعه؟ راني ما فاهماش بحالكم بنتي، انا غير على قدي واحد الاستاذه شيبانيه. زر المشاركه واضغاط داكشي ما نعرفوش، لكن شي حاجه اللي ممكن نديروها في بلاصتي مرحبا. الوغ l'artisanal non c'est pas un secteur qui recrute vraiment mais ça reste quand même trop limité. On assiste au grand événement. Ah, justement, très bien, Ismaël, فكرتيني. Là aussi, justement, j'étais dans les techniques de recherche d'emploi. ملي كنمشيو les forums, les salons de recrutement, justement, on va avec un CV وكنحطوه تماكين وكنتسناو ان هاد الناس يعيطوا لينا. Donc voilà, هادوما les secteurs qui recrutent. Donc si vous aurez à chercher un emploi, à canaliser vos efforts, faites un focus sur les secteurs qui recrutent. Une petite recherche sur internet, les secteurs qui recrutent, غادي تبان لكم شنو كاين، كتمشي عاوتاني تيبوستول. ميرسي بوكو مريم، الله يخطيك. Alors pour l'OCP là ماشي دائما. C'est un groupe qui recrute d'une manière massive parce qu'on a خدامه في جديده وكنشوف لو طو ديال لانسيرسيون ديال الدراري سيرتو ديال لو اف بي بي تي ديال التكوين المهني. Alors Vanille Noire pour le UNE, je m'en rappelle comment ça s'est passé, mais quand même un recrutement massif, غير هادي واحد 3 à 4 semaines. كان واحد le recrutement اللي هو رهيب في المغرب. Donc voilà. الوغ ناس جات بوعنان الا كانوا الناس ضروا ستاج وما كيديروهش، ماشي ضروري يكون عندك ستاج في لو باركور سكولير ديالك. يمكن لي انا سالت القرايه ديالي في 31 في شهر 7 دايره الضروه، غنهز السيفي ديالي غنمشي لشي كابيني ديال المحاماه ولا هذا وكنمشي وكندير ان ستاج، كنقرا ما درت والو، كنمشي نقرا ان بو اون في القضايا كيفاش دازو كيفاش كيدوزو المرافعات، كنمشي للمحكمه نحط انا دوموند دو ستاج، انا نقرا ان بو في لي زارشيف. ما تقولوش ليا ما كاينش ستاج ولا ما كاينش، راه تو ديبون دو فو، راه كلشي منا ومنكم. دونك لا ما درتي والو راه انت اللي ما درتي والو، ماشي حيت لا فورماسيون ما كتعطيكش واحد الفرصه باش يكون عندك ستاج ولا باش تكون عندك خدمه. بيان غادي نجاوبك بوغ لي لوريا ديال une première opportunité. سوبر مزيان طرحتي هاد القضيه. الوغ كيس كي سباس غالبا فين كتمشي تقلب على خدمه تيطلبوا لك واحد ليكسبيريونس ديال عامين مثلا، ياك؟ ملي كتشوف انت عامين ولا انت كتشوفي انت عامين كتبلوكاي كتوقفي كتقولي انا ما عنديش منها حتى 6 شهور. راه ملي كنقولوا عامين راه ماشي عامين فارم، راه نقدر ندوز 3 موا حنا ندير ان كونطرا هنايا جو سي با موا سيرتو فهادشي تاع لوفشورين دابا لي سونتر دابيل ايتترا، ندير 6 موا ونزيد هنا 4 شهور ونزيد هنا لهي شويه وهي غاده حتى كنجمع داك الكومول. لان لا ماجوريتي ملي كتاخذوا الدبلوم ديالكم كتكون عندكم 22 23 عام، نسبا
دونك ا 22 ans 23 ans ما فيها باس زدت واحد العام ديال ليكسبيريونس كنمشي هنا كنختار ان سيكتور انديبوندامون دي سالير شحال ما عطاوني هو هذاك لان لوبجيكتيف سي كوا فوتر اوبجيكتيف اولا ديما كنسول راسي شنو هو الهدف ديالي سي كوا مون اوبجيكتيف اسكو مون اوبجيكتيف هو نلقى خدمه اوكي انا لقيت خدمه ولكن دابا باش نلقى خدمه احسن راه جو دوا باسي باغ دي زيتاب ليتاب الاولى هي كنخدم دي بيتي بولو دي كونطرا دو 6 موا دو هذا باقي صغير باقا صغيره ندبر على راسي هو ليديال هو انني نقلب على خدمه نلقى خدمه من الديبار ولكن كاينين دي كونطرات اللي هما هنا ما يمكنش نكروهم دونك كيس كيل فو فير با تو سامبلومون غادي ندير ستاج هنا بليتو غادي ندير ان بتي كونطرا هنا ان بتي كونطرا هنا وفي الاخر ملي كنجمع انا كنلقى عندي واحد الخبره ديال واحد فاسيلمون عام ولا عام ونص حتى العامين فوالا دونك اون كيميل دو ليكسبيريونس حاجه اخرى بعثوني دابا على الموضوع ميرسي مدام مرحبا رضا ما كاين حتى مشكله ولدي مرحبا دونك جو ديزي انا درت هاد الخدمه الاولانيه وجدت لي بيلون بيرسونيل ديالي وجدت مون دوسي دو كانديداتور درت ما ريشيرش باغ سيكتور عرفت لو ميتي اللي كنقلب عليه عرفت les compétences, les capacités que je dois avoir pour justement mener à bien هاد la mission ديالي j'ai postulé في une entreprise قلبت عليها في انترنت في كذا المهم لقيت كوميم هذا عيطوا لي الان entretien donc j'arrive maintenant la phase entretien. Alors l'entretien كلشي كتخلعوا كلمه entretien كلشي مي فريمون كلشي كتخلعوا كلمه entretien mais pour le démystifier هاد le mot entretien c'est finalement une entrevue entre deux personnes ou les 5 personnes ou les 3 personnes moi face à un jury مرة على حساب لا taille de l'entreprise على حساب quand même من secteur entreprise familiale grande entreprise grande boîte ولا المهم ça dépend كاينه انا مقابل معايا واحد مقابلين معايا 3 او مقابلين معايا 5 على حسب الاهميه ديال لو بوست وعلى حسب الاهميه ديال الشركه اللي انا غادي ليها. Donc si je me dis dans ma tête qu'après tout ce n'est qu'un entretien ديجا راني برمجت راسي بلي راه شي حاجه اللي عاديه لان لونتروتيان ماشي اول مره غندوزو دوزتو في الكونكور باش ننجح ودوزتو في ستاج باش ندوز ستاج ودوزت لونتروتيان يمكن شي مره ولا جوج ولا 3 mais s'il y a quelque chose quand même j'insiste sur ça اللي نعيطكم لي زونتروتيان سيرو indépendamment des résultats باش حتى ديك كلمه انتروتيان في دماغي كتسهل وكترطب ما كيبقاش فيها اشكال علاش لونتروتيان اللي كيقتلكم فيه هو لو تراك دو 1 اللي كيزيد يكمل هي هذيك لا فلويديتي في الكلام الهضره ديالي كيفاش كنهضر كيفاش كنجلس كيفاش كنتصنت اتسيتيرا دونك غادي نرجعوا لهذا الشيء كامل دونك ديجا بغيت نقول لكم هذيك كلمه انتروتيان ما خصهاش تغلعكم لان ابري تو راها مقابله مع واحد الريكروتور انا كنبيع ان بروفيل هو كيبيع ان سيرفيس دونك نو سوم دون اون ترانزاكسيون ملي كنجيو نبيعوا ان برودوي في اي محل مشيتي عاوتاني نقولوا راه كتشبهنا لان برودوي لان البروفيل ديالك ماشي انت البروفيل ديالك سي ان برودوي il faut le vendre pour le vendre عنده واحد مجموعه الاشياء اللي خصها دار اللي هي غنهضروا عليها دابا راه يزاد غير شويه في الناس اللي كيشوفوا دونك عندنا 700 واحد يزاد غير شويه لان هذا لو بلوز امبورطون لو فولي لو بلوز امبورطون في هذا اسمو عليه في هذا لونترفيو Ils ont mentionné que les CPSO dans cette activité, ils ont traduit par des négociations. Alors, ce qu'il faut retenir, c'est qu'un entretien, c'est un processus, واحد المسار عنده بداية وعنده الوسط وعنده la fin. كاينه l'étape avant l'entretien. عقلت قبيله على البيلون بيرسونيل اللي هضرنا عليه وقلت لكم راه بحال شي ساك اللي خصك تحط فيه كاع المعلومات وكذا وكذا وخصك تجبدو وخصك دير دابا هو لو مومون باش نجبد دونك هذاك لونتروتيان كيتوجد بحال اي حاجه دونك quand vous vous préparez pour un entretien et que vous faites des simulations chez vous donc automatiquement
حتى لو سيرفو ديجا عاش المرحله ديال لونتروتيان. دونك تهيئ الا بغيتو تقولوا لونتروتيان. خلعوا كيكونوا غالبا عندهم مشكل فرنسي، للاسف هو المشكل اللي كان عندي. افيكتيفمون سي فري كو المشكل ديال اللغه كيطرح واحد الاشكال كبير في لي زونتروتيان، مي كاينين دي بوست اللي ما كيحتاجوش اللغه الفرنسيه، اللي كيحتاجوا غير لا كومبيتونس تكنيك. دونك الا كنت انا لاله ومولاتي ولا سيدي مولاي وعندي القدره ودوزت دي ستاج وجي كيميلي دي بتي بولو، دونك عندي دو ليكسبيريونس وتايق في راسي، كنمشي لونتروتيان وانا ما مخلوع حتى من شي حاجه. Alors, maintenant, la phase avant l'entretien, qui est une phase de préparation de l'entretien. Qu'est-ce que je fais pendant cette phase, à votre avis? غالبا اش كندير بعدا؟ quel est le poste à pourvoir? le poste اللي انا غادي ندير ليه l'entretien شنو هو؟ عنده سميه ياك؟ عنده سميه، ولكن دون ما تيت سي فاغ، ما عرفتش دو كوا ساجيتيل. حيت غيجي واحد لا كيسيون في l'entretien غتقول لك كاسكو فوز الي مابورتي، اش غتعطيني انت؟ انا غنجيبك وغنخلصك وغندير لك انت اش غادي تزيدني ولا اش غادي تعطيني؟ وديك تزيدني ولا تعطيني خلاك قدمتيها في داركم ما عارفاش ولا نمشي لونتروتيان. جو vous le dis franchement. علاش؟ لانك ديجا ما عرفتي علاش جاي، وهاد الناس راه باغيين يعطيو فلوس، باغيين يخدموا، دونك لا غيعطي فلوس يعطيها شي واحد اللي واجد اوبيراسيونيل غيدخلوا اليوم غيصبح غدا خدام. لا ليميت الا كان المونك دي شوز دي بيتيت شوز كيديروا سكون ابل فورماسيون ادابتاسيون او بوست. Ça peut durer 5 jours, 3 jours à une semaine maximum. لأن هما خدامين بالرونطابيليتي، انت اش غادي تعطيه؟ دونك خصو يجيبك ناضي. دونك جو مو بوز لا كيسيون شنو هو لو بوست ا بوربوار؟ حط سميتو هذاك لو بوست، انا ما عارف عليه والو، مي عارف بلي راسي محمد ولد خالتي ولا سميره جارتنا ولا جو نسي با كي راه ديجا خدام في لو ميم بوست. كنمشي عندو كنسولو خويا اش كديروا في هذا لو بوست؟ ما لقيتش سي محمد طارق نزا، كنمشي للانترنت جوجل فيه كل شيء. بوست انتل كتبوا طاش شنو كيدار فيه؟ كيدار فيه وكيدار فيه وكيدار فيه وكيدار فيه وكيدار فيه. شنو هما القدرات اللي خاصيني؟ 1 et 2 et 3 et 4. شنو هما لي كاباسيتي اللي خاصيني؟ 1 et 2 et 3 et 4. شنو هي الشخصيه اللي كتجي في هذا لو بوست؟ سادير شنو طالبين؟ واش طالبين ليسبري ديكيب، طالبين كاباسيتي دو كومونيكاسيون، طالبين كاباسيتي ديكوت، طالبين مني اسبري دينيسياتيف؟ شنو هما اللي طالبين في لو سافوار اتر؟ دونك ها هو لو بوست، ها هو شنو خاصو. جو مو بوز لا كيسيون اسكو جو كوريسبون او بوست ولا لو بروفيل ريشيرشي. سي ما ريبونس اي بوزيتيف اوكي جو بوستول. Si ma réponse est positive, c'est pas 60%, ما كاين حتى مشكل نمشي لو بوست. سي لو بوست بيني وبينه غير الخير والاحسان كنخلي داك لو بوست، باش ماشي كنمشي ندوز وما كيقبلونيش وكنجيب العقده ديال ورد واز داك لونتروتيان ما قليت ما درت وفي الاخر ما شدونيش. ما شدوكش حيت لو بوست لو بوست ا بورفوار ne correspond pas à ton profil tout simplement et tout bêtement. Donc déjà je me pose la question. Est-ce que le poste à pourvoir correspond à ce que je suis réellement? Quand on regarde toujours la trilogie savoir, savoir-faire et savoir-être. On va reconnaître les responsables, les missions, etc. Très bien. Voilà, c'est qu'on a les responsabilités, les missions, les tâches, ou kada. Bien. Donc, on a un profil qui correspond à. D'accord. شنو خاصني ندير؟ هذيك الشركة اللي معيطة ليا كنحط سميتها في جوجل ولا كنسول عليها. فين جات؟ Quelle est la taille de l'entreprise? Est-ce que c'est une petite entreprise, moyenne entreprise, petite industrie? Est-ce que c'est une entreprise multinationale? Est-ce que c'est un organisme public, semi-public? C'est quoi comme structure? De 1. Deuxième chose, quel est son secteur d'activité? بحال كنجبد ندير لها واحد لا كارت d'identité, des identifiants pour l'entreprise. Quel est je dis des choses. Le secteur d'activité, est-ce que c'est de l'agroalimentaire? Est-ce que c'est du textile? Est-ce que c'est de la logistique? Est-ce que c'est le BTP ou les choses mytho? Est-ce que c'est la grande distribution? Est-ce que donc on a l'identifiant ديالها. Troisième chose, la date de création. علاش ما نقولكمش مهم ولكن سي امبورطون كون ميم دو لا كونيتر. علاش؟ لان في لا ليتر دو موتيفاسيون ملي غادي تقول لهم راني اختاريت الشركه ديالكم
وانت عارفها راه نديرها في 1920 غادي تخرج لا كارت ديال لونسيانتي ديال سون بوزيسيونمون في ليكونومي ناسيونال اي لي ليدر سور لو مارشي اي لي سوسي سور لو مارشي. دونك كان بحال قلتي كنبقى نمجد ان بو في ديك لونتربريز. دونك داكشي علاش اختاريتها. سي بوركوا تو الوغ هضرت لكم على على سميتو عليه على لو فيت انكم بلان شوز كو فو ديفي ميتريزي. شكرا بزاف ايناس غريب. سي فري كو من خلال داكشي اللي كنقرا الحمد لله جو فوا كو لو لايف عطي ان بو دي رايونمون بيان. الوغ فاطمه الزهراء رويكي انا غنجاوبك دابا كومون سو فوندر بوندون ان انتروتيان. دونك عرفت واحد المجموعه ديال لي زانفورماسيون سور لونتربريز. علاش on va me poser la question في l'entretien اش كتعرف على هاد لونتربريز؟ راه ما يمكنش نقول لها راه انا ما درت والو ومشيت لونتروتيان. كاسكو فو كونيسي سور نوتر فوالا اش كتعرف على لونتربريز ديالنا؟ moi كنعرف راه ليدر سور لو مارشي وتبارك الله vous êtes des anciens sur le marché. non et l'entreprise elle vient d'être créée il y a 1 an ou 2 ans. ها الكذبه الاولى بدات كتبان عليك. حاجه اخرى tout à l'heure en parlant de كذوب il ne faut jamais mentir sur un CV et non plus pendant un entretien parce que tout se vérifie. donc ما تحسبوش راسنا راه حنا بلو مالان كو لو ريكروتور ولا الناس اللي كيدوزو لنا l'entretien. donc هنا درت un peu j'ai cherché des informations sur l'entreprise, la taille, date de création, les fournisseurs, les clients, les produits. Est-ce que c'est une succursale ou là il y a entreprise mère, un rayonnement à l'international? Est-ce que donc je me pose un certain nombre de questions à l'entreprise ou comme je suis les informations. Vous n'êtes pas censé tout savoir sur l'entreprise, mais au moins نطلب من السيد ولا السيده اللي تكون معايا في l'entretien اشنو كتعرف على هاد l'entreprise. je dois être en mesure de répondre à cette question. Absolument répondre à cette question. sinon راه بحال حكرتي ديك لونتربريز ولا ما عطيتيهاش قيمه ولا ما عطيتيش اهميه. دو فاصون سي كوم سا كو سو سرا بيرسو. دو ان هذا الشيء كنظن لكم باقي ما وصلش لونتروتيان. هادشي راه قبل لونتروتيان. دوزيام شوز هنا جو مي سوي رونسيني سور لونتربريز. كيخصني ندي معايا اون كوبي من لو سي في ديالي من لا دوموند دومبلوا لا دوموند دو ستاج وكلشي ان دوسيي كنحطو معايا. جي لو ميم دوسيي كل الناس اللي قبلتي باش ملي يقول لي في لا دات دو درتي كذا كذا وانا حطيت لهم وقيلا السي في ديالي هادي واحد 6 شهور ما كنبقاش نتفكر شنو حاط في السي في ديالي ولا شنو كتبت في لا ليتر دوموند دومبلوا لا دوموند ديال لا ليتر دو موتيفاسيون. كتكون عندي لا ميم كوبي كل الناس اللي قدامي. حاجه اخرى كنديرها قبل ما نمشي لونتروتيان كندير ce qu'on appelle des simulations. Il suffit de taper les questions qu'on pose pendant un entretien سميتو عليه في جوجل يعطيكم une centaine de questions. كاينين des questions par rapport à votre formation, des questions par rapport à votre expérience professionnelle. ملي كنتكلم على l'expérience professionnelle راني كنتكلم على لي ستاج على لي بيتي جوب اللي كديروا. ما تحقروش ديك الخدمه اللي كديروا ديال 3 شهور ولا ديال 4 شهور ولا درت خدمه ديال كوميرسيال وتقولوا لا راه سي با امبورطون. سي تري تري امبورطون. دونك فوالا كن سمحوني je bug. Je vais me reprendre quand même. Alors je disais جمعت المعلومات على l'entreprise. D'abord je vais faire ce qu'on appelle des simulations. Ça veut dire quoi? راه عندنا plusieurs types d'entretien. كاين l'entretien directif. عندي واحد المجموعه ديال الاسئله moi en tant que consultant ولا en tant que responsable RH je vais poser ces questions وما غاديش نخرج عليهم. donc vous êtes ce qu'on appelle dans un entretien directif موجه question réponse. هو كيسولني وانا كنجاوب. كاينين des entretiens semi directifs. Ça veut dire quoi? Ça veut dire السيد ولا السيده راه عندها واحد المجموعه ديال الاسئله ولكن يسبه هو انا كنجاوب. عاودت اليوم على واحد التجربه دوزتها في لونتربريز انتل. قالوا لي ماذا بينا تكلمنا على هذه التجربه وزيد تورينا ان بو كيسكو فوزافي في دو مانيير كونكريت. دونك هنا رجعت في لو سيمي ديريكتيف. كاين سكون ابل لي زونتروتيان اوفير. Ça veut dire quoi? تيدير لك في مكانته
انت وفلان وي انت يا فلانه وي عندك 10 دقائق pour vous présenter. Et ça bloque le live, c'est vrai. alors عافاكم si ça bloque ولا كيمشي الصوت كتبوها لي. ça bloque جاوبوني بأن ايه ولا بأن لا عافاكم. ah les emojis c'est vrai. alors حسن فرجي كتسول على كورونا خويا انا لست من اهل العلم باش نجاوبك على هذا الفيروس. كاينين الناس اللي هذا هو اختصاصهم. انا تخصصي عنده علاقة بالتنمية الذاتية وعنده علاقة بتكوين الطلبة في مجال اللي هو هندسة التكوين تدبير القدرات وكذلك لا كومونيكاسيون انتربرونيريال. دونك في كورونا عنده ناس وكاين اللي يجاوبك عليه. تري بيان دونك ما كاينش مشكل ياك جافونس. الوغ دونك قلنا كاين entretien ديريكتيف موجه، entretien سيمي ديريكتيف اسئله ومن خلال الاجوبه كيبقاو يطرحوا لنا اسئله اخرى. كاين l'entretien ouvert on vous pose la question présentez-vous donc يخليك كتقلب في جنابك qu'est-ce que tu vas dire. Et donc, qu'est-ce qu'on fait dans ce cas-là? On fait ce qu'on appelle des simulations avant d'aller à l'entretien. Des simulations, أنا جالسة في داري، أنا جالس في دارنا، في بيتي. كاين واحد الأسئلة اللي قلت لكم غادي تلقاوها في انترنت اللي هي واحد إن سونتين، عندها علاقة بالتكوين ديالكم، عندها علاقة بالتجارب ديالكم، عندها علاقة ب لي كاليتي بيرسونيل، عندها علاقة بلي ستاج. وكاينة نقطة مهمة اللي كتنساوها يا الدراري ويا البنات اللي هي votre ouverture sur votre environnement socio-culturel. Personnellement, quand on fait appel à mes compétences la sélection ديال les dossiers مثلا وتيكون عندي مجموعة من الطلبة اللي عندهم تقريبا نفس المؤهل وتيكونوا عندي difficile de les départager. اش كيبقى لنا فاش نشوفوا لا انا ولا الناس اللي تيكونوا معنا كنشوفوا لا بارتي اوفرتور سور لونفيرونمون سوسيو ايكونوميك. واش هاد الولد ولا هاد البنت كدير شي عمل جمعوي، واش منفتح على المحيط ديالو، واش كيدير شي اكتيفيتي ارتستيك، واش ما غنهضرش على العمل السياسي لان كوميم تيقول لك ديروا السياسه ما تهضروش فيهم في لي زونتروتيان. مي اون جينيرال خص هاد الولد ولا هاد البنت ولا هاد الطالب من غير القرايه يكون عنده ايوب. الوغ ايوب بكري الا كانوا القلوب غير مشايرين راه يمكن حيت الحمد لله لو لايف ماشي. مي الا كان تيبلوكي لو لايف قول لهم انت ينقصوا منهم انا ما نقدرش نقولها لهم. alors je fais ce qu'on appelle des simulations. alors donc les simulations je les fais chez moi. كناخذ ماشي غيطرحوا عليكم 100 سؤال مي كاينين ce qu'on appelle des questions clés des questions phares. Quand on me demande, quand on va me demander de me présenter, je suis qui? Bien sûr, là, je suis qui? Je suis un tel, j'ai tel âge, lauréat de telle école, quoi d'autre? lauréat de telle école, de stage ديالي في كذا وكذا وكذا وكذا. ما هاشنو كندير هاشنو كندير هاشنو كندير. Ça c'est ouvert. راه يمكن لي هاد présentez-vous نديرها في 10 دقائق، يمكن لي نديرها في 20 دقيقة، ممكن نديرها في ساعة كاملة. دونك على حسب هادوك الناس واش كيتسناو مني. الوغ لي سوفت سكيلز هادي واحد المساله مهمه اللي الدراري كتخونهم لي جوستومون ايفيكتيفمون فرانشمون انا شخصيا كيضرني قلبي سيرتو في لي كونكور وكذا لان كتلقى الولد تبارك الله ما شحال عنده في الفيزيك ما شحال عنده في الماط ما شحال عنده في هذا ملي كيجي بوغ سو بريزونتي حشمان وطلع مع الحموره وما كيقدرش يهضر وهذا سا نفو با دير كي ني با كومبيتون مي سي كو لا كومبيتونس كومونيكاسيونيل الكفاءه ديال التواصل ديالها شويه ناقصه دونك سي بور سا كو جوستومون سا لوي في ديفو. دونك كندير اون سيميلاسيون راه يمكن لي ندير اون سيميلاسيون ديال 10 دقائق كيف يمكن لي ندير اون سيميلاسيون ديال 20 دقيقه
كيف يمكن ليه يدير سيميلاسيون ديال 45 دقيقه. سي كوا لا ديفيرونس؟ سيكو في دارنا انا وجدت درت دي زونطرينمون. بالنسبه لكم نتوما كطلبه غالبا كنتو غتكونوا درتو سكون ابل سكون ابل لي زيكسبوزي، كلكم درتو دي زيكسبوزي. من الاكسبوزي تيقول لك عندك 10 دقائق ولا 15 دقيقه وخاصك دير في 10 دقائق، سي لا ميم شوز. دونك كونط اون فا مي دوموندي دو مي بريزونتي، دونك كاينه ديك لا بارتي ايدونتيفيكاسيون، شكون انا واش كندير منين جاي واش من مؤهل عندي. كتبقى لي لا بارتي اكسبيريونس، كان عندي الوقت قليل كناخذ غير الاكسبيريونس الاخرانيه ديال 5 اني ولا ديال 3 اني، سا ديبون واش عندي ليسونس لا في انا في ان ايكول ديال باك بلس 5. دونك كنجي هذيك كندير ان فوكس على ستاج ديالي كيفاش داز، لا تيماتيك اللي خدمت عليها، لو تيران اللي درت غادي نسجلوها سميتك، غادي نسجلو لا تيماتيك اللي خدمت عليها. Et ماشي هادشي diagnostic اللي درت في l'entreprise. Qu'est-ce que j'ai apporté à cette entreprise en matière de solution. انا لي ستاج خاصهم، وهذه كنقولها ونعاود نقولها، سي كو لي ستاج خاص تكون une partie théorique et une partie pratique. الطلبه الطالبات ديروا des stages d'implication. Faites des enquêtes, faites des diagnostics, faites des je sais pas moi, mettez en œuvre une procédure. ديروا شي حاجه اللي تبين بانكم وصلتوا لمرحله اللي كتقدروا ديروا des choses. Vous pouvez apporter des choses à l'entreprise. Vous êtes déjà opérationnel, vous êtes déjà productif. ما ديروش دي ستاج اللي ما غيديكمش بعاد، ستاج اللي جوست باش نفاليدي واحد الماده. نو، غندير دي ستاج اللي ملي غنجي لونتروتيان ويقولوا لي présentez-vous, pendant ce stage, voilà, j'ai eu l'occasion de travailler sur telle thématique اللي خلاتني انني نخدم aussi bien sur le terrain que sur laisse-moi aller j'ai fait une partie théorique et une partie pratique où j'ai pu diagnostiquer. J'insiste sur le mot. Il faut montrer que vous avez fait des choses, que vous êtes dans l'action déjà. ماشي عاد غيجي يبدا معاك من الاول من واحد وهي طالعه للفوق. اهلا لميا سافا، je te trouve partout. ياك je suis toujours la même. alors جمال انا غنجاوبك. دونك هنا قدمت راسي كيخصني نهضر على التجربه الاخرى ديالي، حيت هي لا تو ديرنيير. لان ملي كنكونوا في التجربه اللي منها الدبلوم، فوالا ملي كنكونوا في واحد التجربه اللي منها الدبلوم، je dois mettre en valeur dès que l'expérience. Qu'est-ce que j'ai fait, qu'est-ce que j'ai appris, et en plus qu'est-ce que j'ai apporté. انني في un cursus professionnel. Et donc, je dois être en mesure d'apporter des solutions et d'apporter des choses justement à l'entreprise qui va me retenir. Donc, راني مازال ما دخلت، راني يلاه كنوجد l'entretien ديالي. Donc, je fais des simulations وكان كرونوميتري 10 دقائق 20 دقيقة 45 دقيقة. Ça ne veut pas dire que غيهضرك 10 دقائق، ça ne veut pas dire que يهضر معاك 20 دقيقة، ça ne veut pas dire que يهضر معاك 45 دقيقة. Mais أنا en tant qu'étudiant راني درت خدمتي ومشيت درت هاد ليفور. ديك الساعه ملي غنجي لونتروتيان جو مادابت، اللي يطلبوا مني غادي نديرو، باسكو انا في ان ديمارش ديال فوندر ان بروفيل هو لاشتور. دونك جو ريبون ا دي كيستيون اللي كي مي ميت ان فالور. سالينا لا سيميلاسيون كنديرو سكون ابل لا فيزواليزاسيون. اي لا سي با la consultante ni la prof qui vous parle, mais c'est la coach. C'est quoi la visualisation? La visualisation, moi, quand je ferai c'est déjà l'entretien. Quand on a une bonne inspiration, j'expire, quand stabiliser un peu la respiration d'Yali. Sur les journées Québec à Casa. Hossein Idbaka, تدخل عندي en message privé باش نهضروا في هادشي parce que là c'est pas الموضوع ديالنا. Donc, شنو هي la visualisation? La visualisation est tout simplement ce que je fais vivre à mon cerveau la situation d'entretien. باش غدا ملي نكون في l'entretien pour lui c'est du déjà vu. لا بغيتي تقول بحال كنضحك على السيرفو ديالي بانه عاش التجربه. دونك ملي كنمشي انا l'entretien كنمشي en toute sécurité. حتى هو فاش كيتحط في لا سيتوياسيون ديال l'entretien بالنسبه له il a déjà vécu ça.
D'accord. Donc la visualisation, donc déjà كنشوف راسي في l'entretien انا داخل شكون معايا شكون هاد الناس النوع الاسئله اللي كيطرحوا ليا انا كيفاش كنجاوب etc etc. يا كلام يا لو كور ديالي بعدا نفعكم في شي حاجه سي ديجا الحمد لله الحمد لله دونك هذا من فضل ربي ça me fait plaisir ça me fait plaisir. Donc, quand dire la visualisation, je vis le moment de l'entretien avec les questions qui se posent, comment je vais répondre, اش كنسمع اشنو لابس فين جالس شكون قبالتي etc etc. حاجه اخرى اللي نبغي ننبهها لكم سي كو في لونتروتيان ما غيطرحوش عليكم غير اسئله اللي هي موجوده في سميتو عليه اي سي بو كون فو بوز دي كيسيون بيرسونيل دي كيسيون بور فو ديستابيليزي مي سا نفو با دير كو لا بيرسون اللي قبالتك راها ما باغاكش ولا راه ما حاملكش نو au contraire c'est quelqu'un qui vous connaît pas. Vous êtes là dans un entretien, il vous connaît pas, il vous pose des questions pour vous provoquer. باش يشوف un peu, merci beaucoup Rabab, باش يشوف un peu votre réaction, comment vous réagissez au stress, comment vous réagissez à des situations qui n'étaient pas prévues ou imprévues. Donc il vous teste pour voir un peu, surtout là quand je pose, là يكون عندك في contact مع الناس. Donc on va tester un peu votre patience, on va tester un peu votre comment dire تقبل ديالك للامور. Donc il se peut qu'on va vous poser des questions indépendamment à la nature des questions كيف ما بغاو يكونوا. Dis-toi dans la tête que هاد الناس ils te connaissent pas, c'est pas une affaire personnelle بينك وبينهم. Ils te posent la question pour tester votre patience. Donc c'est pour ça qu'on vous dit هادشي. واخا كامل غادي نسجلو غادي نخليه في لاباج ديالي فو غوتوني مون نو انا غنحطها في لاباج ديالي وديك الساعه اللي بغى يدخل مرحبا يا با كي تا المشكل. مرحبا ايوب الخطاط مرحبا ولدي مرحبا. دونك درنا لا فيزواليزاسيون حطينا في راسنا راه ممكن يطرحوا لنا شي اسئله اللي يقدروا يزعزعونا. دونك سي با une affaire personnelle, c'est juste un jeu اللي هو كيكون في l'entretien. D'accord? سالينا هادشي كامل غدا عندي l'entretien, n'est-ce pas? Alors في un entretien عندك الحق سي جمال. un entretien عمرني ما كنمشي en avance عمرني ما كنمشي en retard كنمشي في l'heure. علاش؟ ملي كنمشي قبل الوقت سيرتو الا كان ان entretien كوليكتيف وكاينين ناس اخرين بعدا جو ستريس جو بوز دي كيسيون فيما يخرج شي كونديدا قدامي كنسولو شنو قالوا لك وكيفاش جاوبتي. دونك انا ديجا حطيت في راسي اون سيتوياسيون دو ستريس. كنمشيو انا فيا الخلعه لونغواز وهذا جاي صفر وهذاك خارج ناري هذاك خرج مخنزر ناري هذاك ما كيفاش خرج. دونك جو كومونس ا فير دي سيناريو دون ما تيت سا مو ديستابيليز ما كنبقاش كونسونطري حتى ديك الخدمه اللي هضرنا عليها قبيله ديال لا بريباراسيون ما كتبقاش. شكرا سي انا قبل ما ننسى باسكو لا شفت دي بسودو المختل عقليا وما عرفتش داكشي ورده ايتترا. الو الله يخليكم الطلبه الله يخليكم هذا نداء كنوجهو لكم. راه ما يمكنش دفعوا ان دوموند دومبلوا بان ادريس ميل اللي فيها شي اسماء بحال هذا الشكل. خصكم ان ادريس بروفيسيونيل اللي فيها لو نو اي لو برينون ديالكم. وهنا الطلبه ديالي اللي كيعرفوني غادي نقول توجور لو ميم لا ميم رومارك ديك adresse email فيها نيكيتا و لو بوغوس etc. c'est à éviter. الله يرضي عليكم حطوا des adresses qui se respectent avec un site qui se respecte. votre nom votre prénom avec un site qui se respecte باش تكونوا professionnel. راه ça m'arrive de تلقاش دي سي في avec des pseudos franchement حرام وعيب يكون عندي دبلوم عالي ديال باك بلس 5 ولا باك بلس 3 ولا ميم بلس وانا باقي كنستعمل واحد لادريس اللي كنت كنستعملها من يلاه تعلمت شنو هو الشاط وشنو هو هذا. الوغ ديروا دي زادريس بروفيسيونيل باش تكونوا على هوتور. دونك جو ديزي كنمشي بونكتويال بيل ا لور ما كنمشيش قبل بور نو با ستريسي ما كنمشيش معطل باسكو باش ما نتسماش عاوتاني ما احترمتهمش وما احترمتش راسي وديجا من البروميير اونتروتيان جايهم اون روتار. دونك ايفيتي سا s'il vous plaît.
سوي ا لور. الا في مدينه اخرى نبات فيها، ما نمشيش انايا مع 3 الصباح قابض الطخا ولا المركوب وغادي ومسخسق ووجهي صفر وحالتي حاله وما شنو جاري فيا ونمشي لونتروتيان. فوزالي غاتي فوتر انتروتيان. جو بارل بار اكسبيريونس باسكو كنا في لي زونتروتيان ديال لي كونكور لوغال وداكشي. جو سي دو كوا جو بارل. حاجه اخرى، الى هذيك البلاصه بعيده وما فيهاش ترونسبور، راه ما بقاش ديك القضيه مشى عليا التران ومشى عليا الطاكسي وما لقيتش المركوب. راه ماشي داكشي اللي جرى، راك انت اللي ما كنتيش الوغ، ما درتيش قدامك احتمال سكون ابل لا جيستيون دي امبريفو. خرجتي الصباح ولقيتي فوالا يونس لي بسودو، خرجتي الصباح ولقيتي الطوبيسات دايرين اضراب، فاش غتمشي؟ عندي فلوس طوبيس ما عنديش فلوس طاكسي. دونك il faut prévoir ce genre de situation باش ما تحطوش في شي مواقف اللي ماشي هي هذيك. فوالا. vous êtes terrible. Alors, pendant l'entretien, donc, je me suis pointée, à l'heure, quand l'entretien, je parle d'une expérience personnelle, hein. كاين اللي راه كيجي يدفع الباب، كاين اللي كيدخل بواحد الطريقه اتسيتيرا. ما يمكن راه في ديورنا وما كندخلوش للان شومبر ولا ما دقيناش في الباب حتى قلنا لوطخ دخل. دونك ملي كنكونوا مشينا لونتروتيان كنبرون لو طون دو نطقوا في الباب وحتى كندخلوا كنتمشاو بواحد الطريقه وحنا تايقين في راسنا، وكندخلوا ما كنجلسش الا ما قالوش ليا جلس، شي غير كنجيو كنحط. دونك كنجلس حتى كيعطيوني هما لا بيرميسيون، ما كنمدش يدي نسلم هما ما سلموش عليا. كندخل ورقاتي في يدي ولا كارت ديالي في يدي، سا ديبونش من النوع ديال لونتروتيان عندكم، وكنتسنى السينيال من عندهم يجي عاد كندير شنو خاص يدار. وهنا واحد الملاحظه للبنيتات، انا البنات تبارك الله كيمشيو بسيكاننا وداك الشيء عامر وما شنو فيه وكنجيو ما كاين غير حط صاكك فوق الطبله، وهذا سون دي شوز ا ايفيتي. لا عندي شي صويه كنحطو فوق راس الكرسي ولا كنحطوه عند رجلي. الوغ كمال كنهضروا على تقنيه البحث عن العمل. دونك دزنا واحد مجموعه المراحل، دابا وصلنا للمرحله ديال لونتروتيان. دونك غير باش تكمل معنا انت، الا بغيتي تشوف شنو داز قبل حتى تعاود تشوف اللايف. دابا انا في لونتروتيان ما يمكنليش نغوكولي انني ديجا فت واقيلا الساعه مع الناس. شحال دابا؟ راه فت الساعه، ما عليناش اونكور واحد 10 ولا 5 دقائق. الوغ كندخل جو مانستال، جاتون كون مانفيت ا مانستالي، ماشي غير كنجيو كنتلاح كيف قلت لكم. كندي معايا توجور اون كوبي، ولا جلست ما عارفاش كيفاش نوريكم. كنجلس افيك لو دو دغوا، ما كنجلسش وانا محني، ما كنجلسش بشي بوزيسيون ورجليا فيرمي فيغ لانتيريور. كنجلس هكذا قاعده، ما عرفتش كيفاش ندير لكم باسكو كوميم ان بوستور اللي تكون كوميم مقاده. وقبل من هادشي كله ان بتيت غومارك غتسمحوا لي غنقولها لكم، لان كنهضر مع وليداتي، لانه 20 22 23 راه ممكن نولد قدكم. ها دونك لا كدير لكم شي ملاحظه، راه اون طونك مير قبل ما نكون استاذه ولا كونسلطانت ولا خبيره ولا كوتش. le vestimentaire, on vous demande pas de mettre des choses les غاليين ولا سينيين ولا. On vous demande de venir à un entretien habillé d'une manière très correcte. كنجي وانا لابس مقادد. داكوغ؟ شنو هي لابس مقادد؟ لابس بونطالون ديالي محدد، لابس قميجه محده، محسن، شعري نقي، سناني نقيين، كلشي فيا نقي، وكنشعل وكندير بحال هكذا. باسكو حنا الشعب ديال لا بروميير امبرسيون ديال الشوفه الاولى، والشوفه الاولى هي اللي بعض المره ماشي كلشي عنده واحد القدره انه ما يدخلش في هذه الحيثيات، مي الشوفه الاولى اللي كتحكم على الاخر. دونك كيمشي بريزونطابل كوريكت، نقيقي، مقاد لحيتي، مقاد بعدا لا طوندونس هي الحلا، شعري نقيقي وكلشي مقادد، وكنمشي لونتروتيان وانا اون بون فورم. بور لي في Alors les filles, c'est la même chose. On vous demande de vous présenter d'une manière très correcte, d'une manière respectueuse. Donc pas la peine de mettre des décolletés parce que c'est la compétence qui compte. Pas la peine de mettre, je ne sais pas moi, des pantalons serrés parce qu'on m'a dit que nous مرتاحين في la respiration, plus le stress, plus مزيان، plus حوايج اخرين زعما غادي تمحلوا. Donc, كنمشيو des habits qui sont corrects, qui sont propres, qui sont, comment dire, présentables. كنمشيو انا comment dire نقيقيه في حالتي، ما دايراش
الماكياج كرياغ دايره شي غوج ولا دايره شي لوان، ما كيمشيش بالضفاري مع كيفاش عاملين هكذا، ما كيمشيش بصباغه يلاه بدات كتقشر. سمحوا لي على الملاحظات، جو بارل دان فيكو، جو بارل دين اكسبيريونس، دي اكسبيريونس ماشي حاجه وحده. دونك كنمشي وانا ديجا لو ميساج كو جو دون من الفيستيمونتير ديالي، جو سوي بروبر، جو سوي اورغانيزي، جو سوي بريزونطابل. فهمنا؟ Voilà. Donc, on vous pose la question, déjà, première chose, la formation dialogue. Alors, la formation dialogue, il a عقلتوا الناس اللي كانوا معايا من الأول في البيلون بيرسونيل، راه هي داكشي اللي درنا. اشنو قريت؟ المواد، شنو تعلمت، les applications, les sites, les procédures, les démarches, les techniques, les stages que j'ai fait. Donc, كنهضر على هادشي، ما كنهضرش على شي حد آخر، كنهضر على mes propres expériences. D'accord? Qu'une حاجة أخرى, vous devez parler aussi de vos loisirs. Alors, quand je dis loisirs, عبد العاطي أنا جاية دابا لهذا رياض، جاية دابا لي soft skills parce que justement ça me permet de transiter vers ça. قولوا في راسكم بلي راه ما كيسولوكمش غير على لا كومبيتونس تكنيك، راه كيسولوك على الكومبيتونس تكنيك. بيان سور كون جو دي كومبيتونس تكنيك بيان سور راه عندك ديبلوم في واحد المجال في واحد التخصص، اي دونك اوتوماتيكمون خصك تكون tu ميتريز داك لو دومين، كتعرف كيفاش تهضر عليه، كتعرف كيفاش لو بريزونتي اي tu sais comment te vendre. Mais le plus important في l'entretien راه هما واحد المسألة سول عبد العاطي l'a mentionné, c'est ce qu'on appelle les soft skills ou المهارات الناعمة اللي هي دابا très très à la mode. Ça veut dire quoi هاد les soft skills? Ça veut dire tout simplement مجموعة من القدرات الشخصية اللي عند كل واحد فينا، ياك؟ سوف كو كي اللي تحت له الفرصة باش يخرجها ويخدمها ويسقلها ويتعلم يبيعها، وكاين اللي باقي عنده داكشي لداخل وما خرجوش. من بين هاد الاشياء هي الطريقه كيفاش كنهضر، لا كومونيكاسيون، comment je parle, comment j'utilise ma voix. باش كنهضر بجد، كنهضر بشويه، اسكو سي ريتمي، اسكو هي ان انتوناسيون، اسكو هذا من جهه. من جهه ثانيه لا كاباسيتي ديكوت، القدره على الاستماع، حيت كاين تصنت وكاين غير سمعت. ملي كنتصنت ça veut dire que j'ai mobilisé des facultés اللي ما كيبانوش، اللي هي l'attention، اللي هي des comment dire des capacités cognitives. donc كنسمع وخا نكون عارف كيف نجاوب على داك السؤال، وخا نكون عارفه الجواب، ما كنجاوبش ديك الساعه، كنتسنى حتى الاخر يغسل لي هضرتو. ملي كيسالي هو الهضره ديالو عاد انا كنجاوب. دونك هذه كتعطيه، لانه هو كيس كيشيرش اش كيقلب على ce qu'il y a derrière le message. نقول لك مثلا لا كاباسيتي ا ترافايي اون جروب. انا غالبا الدراري كيجيو حافظين تيقول لك moi mes atouts, moi ma capacité à travailler en groupe. Ok, cite-moi une situation où tu as travaillé en groupe. اشنو درتي؟ C'était quoi ton rôle? Qu'est-ce que tu as fait concrètement? Est-ce qu'il y a eu des difficultés? واش كانوا عندك شي مشاكل؟ وملي كنتي خدام مع داك الجروب comment tu as pu travailler avec ce groupe? Comment tu as pu collaborer? كيفاش قدرتي انك تستوعبهم ودوك الناس تنوض ليهم وتخدم معاهم. Donc il suffit pas de citer une expérience. Il faut citer une expérience et montrer le comment de la chose. عندي esprit d'adaptabilité. OK. عاود لي اخويا شي مره tu as fait preuve justement de cet esprit d'adaptabilité. يلا خصك تعاود ان سيتوياسيون اللي بينتي بانك انت قادر انك تكون ادابتي لهذيك لا سيتوياسيون. عندي لو سونس دو ريسبونسابيلتي. اوكي citez-moi une situation où vous avez fait preuve justement de cet esprit de responsabilité. Là aussi une remarque. الناس ملي كيسمعوا هاد القضيه ديال كومون دير لا ريسبونسابيلتي، ديما كيمشي بالهم لواحد الحاجه اللي هي كبيره. ريسبونسابيلتي شتي راه مشاو غا والديك خرجوا سافروا واحد السيمانه ولا 5 ايام وجلستي انت او انت مقابل خوتك الصغار،
مره كتعطيهم ياكلوا، كيجيو من المدرسه كتخدم معاهم تمارين، خلاو لك واحد البركه باش تسير بهذيك اليومين 3 ايام. سي اون ريسبونسابيلتي، هادي لو بازيك دي ريسبونسابيلتي. من بعد كنت كنقرا وكنت انا لو ريسبونسابل دو كلاس، ولا كان عندي واحد لو كلوب، ولا كانت عندي واحد الجمعيه، ولا كان عندي جو سي با كوا، اون اورغانيزي دي زيفينمون، جي في سا جي في سا جي كونتاكتي تيل بيرسون، درت ان دوسي دي سبونسوري، مشيت قلبت على الفلوس ودرت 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 ودرت, ودرت. راح اوكي كتلقى في الانترنت فوالا لي كاباسيتي. مي ملي كتكون في لونتروتيان خصك تكون كونكري، خصك ملي تقول عندي telle compétence ou la telle capacité, tu dois la contextualiser et tu dois raconter une situation où tu as fait preuve justement de cette capacité ou alors de cette technique. Vous aurez des questions par rapport à tout à l'heure quand بزاف le mot salaire. كيف ما le recruteur من حقه انه il va poser des questions على tes compétences et ton profil. Toi aussi, vers la fin, justement, alors, حتى هو تيخصو لما هاد الناس اللي غادي يخلص خصو يعرف لما يعطي. دونك كيف ما هو عنده الحق انه يعرف البروفيل ديالك، انت عندك الحق vers la fin de l'entretien انك تسول على سميتو لي بريتونسيون سالاريال. الوغ كاينه كلمه اللي ما كنحملش نسمعها، هي وعا اللي عطيتو هو هذاك. علاش اخويا؟ علاش اختي؟ كيفاش عا اللي عطيتو هو هذاك؟ خدامه عطاشه راك جاي بان ديبلوم بان كاليفيكاسيون، كيف ما هو من حقه يتشرط عليك حتى من حقك تشرط على راسك. بمعنى اخر انه قبل ما كنمشي لونتروتيان بوغ ان بوست باغي كنمشي وكنسول على لو بوست الفلاني في المارشي شحال ساوي، شحال كيتخلصوا الناس اللي كيخدموا في تيل بوست في البريفي في البوبليك. دونك ملي كنمشي انا كيسولني ولا كنسول على مي بريتونسيون سالاريال اون اسكون ابل لي فورشيت اللي غاديه من الى. سي با ان سالير، سي من عندنا اون فورشيت بين وبين. Alors, si be good in news ou la c'est un peu compliqué. Le sujet هو comment chercher un emploi. هضرنا على مجموعة من الأشياء، دابا وصلنا للونتروتيان. مرحبا منى، با سوسي. دونك كيف ما هو من حقه يسول على راسو على البروفيل كيل فا ريكروتي، حتى نتوما من حقكم انكم تسولوا على السالير اللي غادي تاخذوا. من حقكم تسولوا واش داك لو بوست موبيل ولا فيكس، سيتادير واش غتخدم في نفس المدينه ولا فين ما احتاجوك غادي يصيفطوك. اسكيل يا دي زافونتاج سوسيو، سا ديبون عاوتاني من لي بوست ولا ناتور دو لاكتيفيتي. جو دي بيان لا ناتور دو لاكتيفيتي، لان اللي كيخدم كوميرسيال كيخدم ديليغي ميديكال وكيخدم هذا سون دي ناس اللي كيخصهم يكونوا ديجا موتوريزي. دونك كنسول على هاد المسائل بحال هكذا. شنو اخر اللي ما عندكم الحق تسولوا فيه هو انه اوكي سالينا لونتروتيان شكون اللي غيتواصل مع الاخر، واش هما اللي غيتصلوا بيك ولا انت اللي غتصل بهم. ما حقك تسال هذا السؤال، غير هادشي كله ما عندك الحق تسول حتى في حاجه. ديجا ملي كتجي حتى لونتروتيان ils vont faire la présentation، انا فلان ومعايا فلان ومعايا فلان ومعايا فلان. داكوغ. دونك كاين مسائل اللي خصك تسول فيها، كاين مسائل اللي بيان سور ما غاديش تسول فيها. والحاجه اللي كنزيد ناكد عليها، واخا تشوفوا شي شوفه ما هياش، واخا تقال لكم شي كلمه دو ترافير، sachez que c'est pas contre vous parce que c'est pas une affaire personnelle. On vous connaît pas. Donc الناس راه ما تعرفوكمش، ils n'ont rien contre vous. Mais c'est juste des choses qu'on fait pendant un entretien pour provoquer داك لو كانديدا اللي قدامنا، واللي كتخليه انه يا اما يبين على واحد سعه الصدر، واحد ان بو الصبر لا بغينا نقولوا، واحد رد الفعل اللي هو ميتريزي، او الوغ سي كلكان اللي غادي يتبروفوكا من الدقه الاولى. الوغ اش من ستريس عاود واش غدوزي اونتروتيان ديال النازا. يمكن ما يكونش لونتروتيان ديال النازا انس، ولكن سي ان اونتروتيان اللي يمكن يحكم لك على حياتك الجايه كامله، ما كنستهونوش به. باسكو ميم تخدم في لا نازا راها خدمه بحال اي خدمه، انك دير واحد التعب وكتاخذ مقابل ديالو واحد الصالير تو سامبلومون انس.
الوغ رباطي لا ليتر دو موتيفاسيون كدار باش تعبر على شنو اللي خلاك تختار ديك الخدمه، تختار داك القطاع، وتختار ديك الشركه. وكنعبروا عليها بدي تيرم اللي كيجيو من القلب: جادور، جيم، جو سويت، جو ديزير، جي ان بونشون بور. Alors, إيمان كيفاش نكون موان بروفوكي باس تو سامبلومون إيمان نكون موان بروفوكي أنني نفهم بلي سي ان جو ان اونتروتيان سي اون ميز اون سين. هما كيسولوني وانا كنجاوبهم، ما عندهم معايا حتى شي حاجة شخصية باش يبروفوكيوني. encore 5 minutes. alors منين يسولوني علاش ما قبلوكش في لي زونتروتيان القدام، يمكن لي نحط رجلي وانا ثابت ونجاوبوا عيني في عينيهم. يمكن ان البروفيل ديالي ما كانش كي الكوريسبون لهذاك لو بوست اللي مقدمين ليا تو سامبلومون. واخا محمد غنسوف غاردي هاد لو لايف وغادي نبارطاجيه معكم. واخا ماغي انا نشربوا الماء بنتي، ها حنا نشربوا الماء. الوغ اميمه كتسولني كلي ما بروفيسيون. جو reprends ما بروفيسيون. انا استاذه جامعيه، كنقري هندسه التكوين و دونك لانجينيري دو فورماسيون، لانجينيري دو كومبيتونس، خبيره دوليه وكوتش. الوغ نهيله قالت لك على كيفاش نجاوب على السؤال، ما يقول لي علاش انت وماشي واحد اخر. باسكو تو سامبلومون جو كوريسبون او بروفيل recherché. Vous cherchez un candidat qui peut faire ça et ça et ça et ça. Moi, ma formation m'a permis de faire ça et ça et ça. Mes stages leaders, ils ont consolidé هذاك القضية. الوغ الا سولوك علاش خرجتي من الخدمه اللي قبل من هذه، اول حاجه ما خصكش ديرها نبداو بلي نو نو نو. نو دي جامي دو مال de votre ancien patron. ما تقولش عرفتي ما كانش يخلصني وكلاني وما عجبني ليا وما عجبني. نو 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 نو. خرجت لانني كنقلب على فرصه ثانيه باش يكون الوضع يحسن والصالير ديالي يحسن، وندير خدمه اللي كتناسب مع المؤهلات ديالي. كنبقى ايغال ا موا ميم، يا با دو ديراباج. الا كان الريكروتور كيهضر في التليفون غتخليه يهضر باسكو سي لوي لو باترون. انت ان كانديدا جاي بوغ ان اوبجيكتيف، كنبقى في لوبجيكتيف ديالي. ce qui se passe autour de moi ça ne me concerne pas. انا جاي بوغ ان اوبجيكتيف اللي هو ندوز اونتروتيان ونجح في لونتروتيان. الوغ لا كاين شي سؤال الله يخليكم. الوغ مليكه الا كنتي مدرسه متقاعده، كاين واحد المجال دابا مزيان اللي فكرتيني في هذه القضيه اللي هو مفتوح لكل شيء مادام انت اصلا ديجا في التعليم. ماذا بيا ديري شي ديبلوم في لو كوتشين سكولير. راه ولاد المغاربه كلهم محتاجين الكوتشين، الناس اللي عندهم صعوبات التعلم، الناس اللي عندهم صعوبات التركيز، الناس اللي عندهم مجموعه من الصعوبات في التعلم. دونك ممكن دير هذه. وي عندي. Alors, madame, votre avis sur le master en commerce international au Maroc? Alors, le commerce international, c'est une spécialité qui est quand même un peu rare. Tu peux percer au Maghreb comme tu peux percer ailleurs. Alors, madame, s'il vous plaît, moi, quand je stresse, je prononce mal les mots. Alors, Sheima, après Rabelia Sinordine معنا إلا كان أوكي نديرو ان لايف على لا جيستيون دو ستريس. ما عندي حتى شي إشكال، نعطيكم une demi-heure pour justement apprendre à gérer le stress. ما عندي حتى شي إشكال. وي صابر عواطف عندي في قنيطرة ميموزة. مرحبا الحسن. مرحبا مريم. Donc voilà, je récapitule pour terminer le live.
وانتو بعدا جيتي تري غافي انني كنت معكم لاول مره في هذا الجروب. هذا من جهه اخرى كنعاود نشكر نور الدين اللي كان المبادر بهذه البادره الطيبه اللي بينات بان المغرب الحمد لله الحمد لله باقي بخير، باقي الناس ممكن يعطيو في الخير، باقي الناس ممكن يديروا البينيفولا، باقي الناس عندهم دي شوز ا بارطاجي بلا ما يتسناو حتى شي حاجه، بلا ما يكون ديك سوء النيه، لان اللي كيقضي علينا حنا هو سوء النيه. هذا من جهه اخرى هضرنا في هذا اللايف على واحد الخمسه ديال المحاور بديناها بلو بيلون بيرسونيل، كومون فيغ ان بيلون بيرسونيل، دونك لا تريلوجي سافوار فيغ سافوار اتر. هضرنا على لو سي في دو كومبيتونس اللي هو مختلف تماما على لي سي في اللي كاينين سور انترنيت ولا اللي متداولين ديال لا سمو عليه ديال ليتا سيفيل نون برينون ايتترا. هضرنا على ليتر موتيفاسيون كيفاش كنتكلموا فيها. هضرنا على لو دوموند دومبلوا كيفاش كنهضروا على راسنا اون تيرم دو كوا اون تيرم دو بروفيل. هضرنا على لا ريشيرش دو ستاج كيفاش خصها دار وفين خصنا نمشيو. هضرنا على لو شوا ديال لونتربريز. هضرنا على لونتروتيان في لي 3 étapes avant l'entretien, pendant l'entretien et vers la fin de l'entretien كيفاش كنقول نسلم ونقول بسلامه. Voilà, donc j'étais ravie d'être avec vous, c'était un plaisir. إلا عندكم شي اقتراحات مرحبا bien sûr بعد الإذن ديال الادمين. Si vous avez des thématiques vous me proposez, je répète la spécialité ديالي ماشي باش نبان بها ولا شي حاجه، الحمد لله عندي تاريخ يسيفي تحطوا سميتي في جوجل باش نطلع لكم شكون انا. مي كاين انا استاذه التواصل دونك كومونيكاسيون انتربرونيال de A. عندي la spécialité technique ديال l'ingénierie de formation, l'ingénierie de compétences et la formation des formateurs. donc هندسة التكوين، هندسة القدرات وتكوين المكونين. وشنو اخر؟ كوتش في التنمية الذاتية، كوتش مدرسي، واستشارية علاقات أسرية. فوالا جيتي غافي ديتخ معكم، ونتمنى نعاود نشوفكم في لايف اخر. Si vous avez d'autres remarques, des commentaires اللي يكونوا باش يكون الاداء احسن، باسكو انا واحد السيده ايجابيه اللي كنبغي الملاحظات الايجابيه باش نزيد لقدام ماشي باش نرجع للور. دونك لا عندكم شي اقتراحات مرحبا. بالنسبه للناس اللي كيطلبوني نسجل هاد لا سمو عليه هاد لي لايف، دونك جو في لونغوجيستري فور بروبابل كون نبارطاجيه سور ما باج، مي تنشوف متى نعاود نشوف ونقرا ونشوف لي كومونتير. مرحبا، انا اللي كنشكركم وسيتي ان مومون اغريابل، ونتمنى نعاود نشوفكم مره اخرى. ما سخيتش بكم. المهم ما كاينش افونتاج اليوم هو انني جي روسي واحد الالاف ديال القلوبه قبل le 14 février et ça me fait énormément plaisir. إلا بغيتو دونك لي تيماتيك كو جو بروبوز سيرتو بالنسبه لي كا ديال الطلبه، دونك جيستيون دو طون، جيستيون دو ستريس، لا موتيفاسيون. نخدم شويه باسكو وانا كنقرا داكشي شي مره كنتبلوكا. كاين مجموعه من المعتقدات اللي واقفه لكم في الحلق وما عمرها غتخليكم تزيدوا. ماذا بيا شي نهار بيسكو سي نور الدين معنا يقترح عليا شي لايف يكون ان كرينو نخدموا على المعتقدات. يمكننا نعاودوا شي حاجه سيرتو يكون في لونتروتيان مي بلو ديتايي، باسكو لا خضرت على بزاف د الحوايج. هو نورمالمون ان سيمينار ديال 3 جوغ اللي خدمته في ميم با ساعتين الا ربع. كاين شي حاجه في التنميه الذاتيه مرحبا، ما عندي حتى شي اشكال. ما باغاش نهز لا كاسكيت ديال الكوتش اليوم باش ما ندخلش في اعتبارات شخصيه وماديه ايتترا، مي كاين حسن النيه الحمد لله. كاين شويه ديال المعرفه اللي بغيت نتقاسمها معكم، كاين شويه ديال الخبره اوسي اللي بغيت نتقاسمها معكم. وماذا بينا هاد المنصه تبقى مفتوحه في وجه جميع المغاربه باش يستافدوا منها، لان كاين اللي عنده كاين تحت له فرصه في المدارس العليا ولا في الجامعات انه يقرا دي موديول دي ماتيير بحال هذا الشكل. كاين اللي عنده الامكانيات باش يمشي عند كوتش باش يدير مع هذا الشيء، وكاين اللي ما يمكنش يدير هذا الشيء. دونك هذه منصه اللي مفتوحه في وجه الجميع، ونتمنى يا ربي لها مزيد من التقدم، لان شفت بلي راه باقي الخير في البلاد. شفت دي بروبوزيسيون ديال الاطباء، شفت دي بروبوزيسيون ديال لي كيني، شفت دي بروبوزيسيون ديال الناس ديال التعليم، اللغات، لانفورماتيك، الكاليتي، الماناجمنت.
مي جيتي فريمون امبرسيوني بالقدرة العطاء اللي عند المغاربة. ونتمنى مسيرة موفقة لهاد الشباب. ما سخيتش بكم، والى الملتقى. غادي نسجل هاد لو لايف وغادي نخليه في اسمو عليه في لو جروب، وغادي اوسي نبارطاجيه في الجروب عندي. خليت لكم الصحة والعافية، وكل عيد حب وخباقي عليه الحال، وانتم بألف خير.